مشاهدينا الكرام مساء الخير عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة بعد الفطور كما يقولوا صحاب الشرق، صحة شريبتكم كما يقولوا التوانسة. احنا نقول لكم مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم ساسافيندا. خلاص على بالي بلي ولفتوها على قناه الجيري، نجيوكم على 12:30، على السادسة نجيوكم على 11:30، وكل ليله ندردشوا نقصروا نحكيوا ونكتشفوا كذلك وجوه جديده ولا اللي تعرفوها ديجا نكتشفوها بصوره مختلفه في هذا الموعد. الموعد راكم تشوفوا كل مره ليكيب او تزيد راهي تزيد تنقص، وعدد يعني المشاركين في هذه الحصه ويزيد ينقص، كوفيد اوبليج كما قلنا لكم وعدناكم باش نحترموا كذلك كامل الاجراءات الوقائيه. اليوم ما كانش عبدو مي كاين نضيف في بلاصتو، بالك راح يدي بلاصه عبدو في الايام القادمه، وعلاش لا باسكو تري انتيريسون هذا الولد هذا حاضر معنا. عبدو انا نقول لك بلاصه راه غاليه في ساسافيندا. خليه ايوا قال لك باغي يريح اليوم، خليه يريح. يلا نولف راهي هنا حنا لعبك تغفل تحل فمك يطيروا سليك. مرحبا كاين ناس كي دايره صحه فطورك؟ خير عليكم، صحه فطوركم، ان شاء الله راكم كامل بخير وصحتكم لاباس. نقول لكم ان شاء الله نكون نخفف عليكم في هذه السهره ان شاء الله. ساعه ونص راح نفوتوها مع بعض مع ضيوف شحال وانا متبني باش نتلاقاهم، شحال وانا متبني باش نقعد معهم في طابله واحده باش نتحاوروا نتكلموا على المسرح، على الرياضه، على لا باسيون، على التمثيل وعلى التجربه الاولى وعلى كذلك الميدان اللي رانا فيه وهذه السنه الانتاج التلفزيوني. اوني تري كونطون وحنا فرحانين بزاف، وعلى بالي بلي حتى انتوما في الدار راكم فرحانين، على بالي بلي غير شفتوهم في زوج راكم راهم هنا على بالي بلي تحبوهم في المسلسلات، تحبوهم في البرامج اللي راكم تشوفوا فيهم. اليوم يسون لا راهم معنا في الاستوديو، مي جوست افون بيان سور نستقبل السبع. كي راك السبع؟ سنوب دوغ كيما كاشهم كاع اليوم درت لهم سنوب دوغ ياك على بالي. اليوم لا فينال انا واش هايناس هاني نشوف فيك على بالك. عباك نورمالمون في الجينيريك في البدايه تاع ساسافيندا نديروا اي سون 8 اي نون ريست كان، راك فاهم؟ راهم 8 في الانطلاقه، راح يكون غير واحد في النهايه. بدينا زوج، بدينا ساسافيندا قلبناها كولونطا. سي فري كانوا 8 ودركا 8 اسنا مندير 9 جليل 10 لاميس 11 الله يبارك. كنا عطوا 3 دركا تما راه كل يوم تيفورمي. والله ما درنا لهم والو باش راحوا خاطينا. راني نشوف. بون خلوني نستقبل بضيوفي، خليني نستقبل بالناس اللي حاضرين معنا في هذه العشيه في ساسافيندا، وراح نبدا بلو بلو جون اللي راهم اللي كاع مخبي. جون اتيديون في ليزا بصح محب ولا يحب لي سبور، يعني كل الرياضات يعني يسموها البحريه، قد نسموها هكا البحريه المائيه ولا البحريه. وي اي جيت بليزير يعيطوا له بوزيدون على انستغرام، ما نعرفوا علاش يعيطوا له بوزيدون. منيل دموش مساء الخير، صحه فطورك؟ صحه فطوركم، جيسبر كو كاع راكم ملاح. صافا بخير عليك؟ باردون؟ صافا بخير عليك؟ صافا الحمد لله، ça me fait très plaisir d'être ici. مرحبا بك. الله يسلمك. الي اون ديسكوترا طالع راح نكتشفوك ويكتشفوك المشاهدين ديالنا شكون انت وكيفاش وعلاش راك هنا في هذه العشيه. اكرم جغيم كومون تو كي راك داير؟ صحه فطورك؟ لاباس، صحه فطوركم؟ الله يسلمك. صحه رمضانكم كامل كيما راكم. اخويا مرحبا بك، صافي بليزير. لو بليزير اي بور موا رياض خويا، موا اوسي. دوبي لو طون من الوقت اللي كنت حاب نقول نتلاقاه سواء في لا راديو ولا في التلفزيون، بالحق اليوم جات لوكازيون ساشون كو هذا رمضان راك حاضر التلفزيون الجزائري في زوج برامج ولا دو فيتون وين شفناك، ومازال الخير. جوستومون راح نتكلموا على هذا الشيء كامل في هذا اليوم. اي بوي هم كاع يكتشفوا فيه في هذا العمل اللي هو بنت البلاد عفوا، راهو يفوت كذلك على قناه تلفزيونيه خاصه، بصح حنا نعرفوه في عالم الرياضه، العالم كامل يعرفوه في عالم الرياضه، غير حنا اللي بدينا نكتشفوا يعني في هذه الايامات في التمثيل. اي جي البليزير نبيل دو ريسيفوار نبيل شالي. كي راك داير؟ والله الحمد لله رياض. صحه فطورك؟ الله يسلمك، صحه فطوركم اجمعين. تعرف قلعت مول الفطور جيت لحقت توني. Là voilà, j'étais vraiment content de faire l'émission avec toi, c'est vraiment un plaisir et un honneur. Donc merci de m'accueillir sur ton plateau. مرحبا je suis très content et puis on est vraiment content يعني de vous recevoir. على بالي بلي الحوار راح يكون كبير، راح نهضروا اسونسيالمون يا اخي على بالكم مشاهدينا الكرام، نهضروا على التمثيل، نهضروا على المسرح، نهضروا على الرياضه، نهضروا على المسلسلات، على البرامج. حنا خاطينا تقطع نستنى شويه حار بصح باش نبنوا واحد الصوالح ولا واحد الامور، مي ما غاديش نقطعوا. والله نقول لكم حاجه ولا اللي يجي ليميسيون يقول لي رياض ياك صافي ما غاديش لا يسموها ساسافيندا بصح ما نقطعوش ما نهضروا في حتى واحد. سا ديبون شكون الواحد هذا. سا ديبون شكون، لا هذوك ماهمش يجوا على بالك، ماهمش يقبلوا على باز يقول لك لا ما نجيش. خلينا سينو ايفيدامون كيما كل عشيه نبريزونتي لكم لو ساسافيندا باند. كاين انيس توتو على جيتار، باسيست امينه حبه قليله كيما نقولوا حنايا، الباتور رابح، اي لو بيانيست في هذه العشيه سامي كي فا نو ريغالي افيك ان سولو. يا سامي ا تو جوي.
ميرسي سامي يعطيك الصحة. اي بي واي على بالي بزاف قالوا على مواقع التواصل الاجتماعي كيفاه لعب ستوطو لعبت لاباسيس لعب كسموه الباتر سامي حقرتوه 2 جور ما لعبش هو كان يوجد في جسد التوفاس اللي سمعتوها في هذه العشية. الي تيا دخلوا في الموضوع مباشرة. رانا في اليوم 21 من شهر رمضان 21 جور. خلاص المشاهدين كان عندهم الوقت شافوكم وعاشوا معاكم كامل الحلقات. كواك شفناك في النفق في البدايه يعني في الايامات الاولى السنوات كي كانت عاد وين اسماء محجان كانت عاد صغيره. دونك سيتي لي ديبي. داير انا كي شتكت ما قعدت نقول هذا كيفاش شعره كيفاش قطعه من بعد باش راح تورنا في الايام عاود ولا فينالمون التورناج كان بدا ديجا عنده شعل كما على بالنا كاع النفق قبل كوفيد 19. اي سيتي فريمون لي سيكونس وين بنت بزاف. سيتي يعني الايام الاولى كي كانت الحكايه هذاك وين بدات وين طفله راحت لاطاس بعت الدار بعت كلش وخذت السيد اكرم. اكزاكتومون البروجي تاع التونال تاع بشير السلامي بديناه في وقت الكوفيد. فوالا من بعد خدمنا شويه ما كملناش وصلنا فريمون 40% ومن بعد جات لا بانديمي هذيك حبسنا دونك كومبليتمون. بعد ابري ان ان قريب عام باش عاودنا ريبرونينا لو تورناج. فوالا كيما تفرجتوا كامل شفتوا كامل ليستوار باسكو فيه دو زيبوك الفيتون سيتي في لي زاني 2000 ومن بعد ابري en 2013 exactement. انا جيتي بريزون سور لا بارتي الاولى. فوالا دونك انا اللي بديت ليستوار انا اللي خلطت له حياته كامل البيرسوناج تاع كريم اليزيد نحيوه برينسيبال. فوالا من بعد هما شدوا لو رولي. فوالا سيتي سا ليكسبيريونس تاع لو تونال. اي كيفاش درتهم لي دو ما حتى كملت حتى كملت التورناج باش بديت مع بديت الايام. انا عقلت بالنسبه برك الله كوب دو شو ما نكذبش عليك هذاك هو اللي كان انديكاتور. جو دي قطع شعره سكمل معنا فوالا سيتي صح ماشي فوق فوالا سكمل معاه وكمل معاه وراح عطاك الايام اللي قاد يعني من المسلسلات يعني الناجحه في شهر رمضان. مزياني ماشي جوري في زوسكار. شكون؟ جوجي راك كوب دو شفو. وي نو مي كريتيك سينما. نو مي اتا ماشي كيما طويل كيما باسكو علاه لو بروبليم كي سي بوزي مع النفق المشكل كاع اش كاو منه على كل حال لي كوميديان سي الحكايه تاع الراكور. راكور قال لك طولوا في لا ديوغي حبسوا عاودوا ولاو قريب عام عم بالك كوبور تاع عام سي با ايفيدون ماشي حاجه سهله. سي باسي بابور الروح aussi. كلام او فات كلام تاع لو بروجي تروح. سي فري افيكتيمون بس كاع الناس يخرج واقيلا كاع سي ديس ديتاش دو رول ويروح سور اوت شوز اي ابري سكي فيك سي يعني سي كومبليكي. ابري وي الايام انا نشوفك حاضر اكثر من في النفق براتيكمون يضل بليسي بوندون توت لا سيري يعني كاع الفيتون وانت راح تكون حاضر في الايام. في الايام وي البيرسوناج تاع نبيل كي كلي ان بيرسوناج كلي très sympathique comme personnage. Et d'ailleurs, نرايت لي نسيم بوميزا البيرسوناج شافني اوترومون ما توجور نشوف كرم جغيم في دي بيرسوناج ان بو سيفار. فوالا شويه واعرين. فوالا دونك نسيم يلا مير باكي سور موا قال لي نو كرم قال لي عام سنه نشوفوك اوترومون. نشوفوك ناس ملاح عاقل والفاميليا انسان محب اي تو. اي داير مام راكم تشوفوه هو اللي خير هو اللي حاب يشوفني هكا كيما راني درك داير. فوالا سيتي بان اكسبيريونس مع نسيم. يا ان بروجي اللي مليح سانسيرمون اللي لقى صدى كبير عند المتفرجين كوا. وي جا عند المشاهدين. جو تري كونتون هنايا سانسيرمون. فوالا سوبر. مازال اون فا انكور ديسكوتي يعني على ماشي غير هاد لي دو فيتون برك جوست بور انتروداكسيون يعني باش نتكلموا ولا بور سيتوي اكرم في هاد شهر رمضان ونروح. مي ابخي الحديث راح يكون على الاعمال اللي دارها في السينما اللي دارها كذلك في المسرح خاصه وفي التكوين كذلك المسرحي. راح نرجعوا على هاد الشيء جوستومون في هاد الموعد. نرجع ليك ندور الامير باردون نبيل شيالي الدور تاع امير في بنت البلاد. اكسبيريونس اكستراوردينير اون ساتوندي با ما كناش نستناو نشوفوك في هاد ليكسبيريونس. انا بور موا écoute ça a commencé par les 3 séquences اللي لعبتهم في بنت البلاد في ولاد الحلال ولاد الحلال وي. Donc c'est là-bas que la production m'a remarqué. Donc ils m'ont lancé sur ce projet assez important avec un premier c'est un gros challenge quand même. C'est un gros challenge pour moi. دور رئيسي. Donc c'était un peu compliqué au début pour moi. Bon après j'ai pris goût لهاد الحاجه اي بي فوالا كوا. الروبيراج تاع ولاد الحلال كومون سي باسي كيفاش حتى يعني من الرياضه روبيراوك خاصه بالماغاس ولا هكاك في وهر كنت فايت. ولاد الحلال براتي بريسك سا. ولاد الحلال هيفا رحيم que je salue une amie d'enfance à moi elle m'appelle تقول لي اسمع 23h j'étais en plein tournage في رمضان تقول لي نبيل اروح البلاطو. قلت لها كوا؟ قالت لي اروح قالت لي يا 3 séquences à faire
قلت لي جو que tu l'effaces. Qu'est-ce que tu es en train de raconter? رحت كيما هكا عطاوني تكست لا سيكونس قريتها لعبتها réalisateur il est venu قال لهم c'est bon. Donc je me suis retrouvé dans le truc, fait tous les 3 séquences. Par la suite, Amina Hnachi, que je salue aussi, elle m'a recontacté. Fait un énorme travail de casting. Voilà, elle m'a recontacté. Je suis quand même passé par le casting devant Youssef Mahsès, le réalisateur. Ouais. Donc, et puis voilà, donc, il a validé et on a commencé à travailler. لقيت روحك في عالم التمثيل. لقيت روحي في عالم التمثيل. Surtout que le premier rôle, c'était un rôle de mafieux. Et puis le second, c'était un rôle تاع واحد super gentil, docile, tout ce que tu veux. ناس ملاح ما يقولش كاع لا, tout à fait pas moi quoi. J'aime bien le tout à fait pas moi. Tu es tout non, mais oui, non, mais c'est un travail énorme quand même. Anna, je suis une personne qui supporte pas trop l'autorité. Et là, d'un seul coup, خاصني نسمع لهم كاع, خاصني نسايسهم كاع. الحاج يزقي, ما تزقي, مرتي تبكي, تخلطت عليا وصافي. Alors justement, طحت انت بزاف مع de nouvelles كيف de nouvelles têtes ولا كاين ناس كذا. C'était le challenge de Welcome, associer de nouvelles têtes avec des gens du théâtre. Donc Noara, Najib, c'est-à-dire il y a 3 ou 4 personnes qui n'ont jamais rien fait. Voilà, et on était tout le temps ensemble. Le secret de la réussite du projet, c'était l'ambiance qu'il y avait. C'est-à-dire que les comédiens, ils se sont soutenus. On était des nouveaux. Voilà, ils nous ont tous pris sous leurs ailes. C'est-à-dire dès le début, ils étaient là à nous dire de faire ça. Sans oublier aussi, surtout, très important, Mustafa Al-Aribi. Donc, au début du projet, il était là, il nous a fait faire beaucoup d'ateliers pendant des jours et des jours. Donc, voilà. Ah ok, donc c'est très important justement. أكرم أنت في البداية ديالك كيف يعني احنا كنت ديما في هذا الدومين يعني ما يرحمش. راك شفت يعني لي كريتيك والناس كيفاش راهي صعيبة وراهي يعني قبيحة على مواقع التواصل الاجتماعي. لي امبورطون يعني تلقى ناس كبار اللي يساعدوك ولا كي تجيد ولا اللي يوجهوك ولا اللي ينصحوك ولا اللي يوقفوا معك في البداية باش يعطيوك نصائح. سورتو يعني نو بيان سور باسكو لا ريلاف كي تجي توجور لازم يكون كاين ان سيبور سيبور تاع دي جون اللي يعاونوك. اي كوم بالك سي سبيد سور ان بلاطو تورناج بالك هاوليك ريمارك صديقي كي تدخل سور ان بلاطو تورناج راح نتورنيو دونك اون با الطون باش نبقى نعلمك بزاف ونهضر معاك بزاف. دونك لازمك انت اللي تسرق كي تكون جديد في وسطهم لازم تكون بريزون كوا ما تبقاش لا تي بوت شوز. دونك انت اللي تبروفيتي باش تدي الماكسيموم باسكو ماناش في اتولي رانا زعما كاع نتعلموا ونخدموا. دونك سي كي تكون سيرورة العمل دونك نصوروا بزاف 10 حتى 12 مشهد ونا با الطون باش واحد يجي يعلمك. دونك سوا تركب تحل ودنيك وعينيك وتعلم الماكسيموم تخطف كلش من عندهم سينو ما تتعلمش. صح تعلم في ان كادر باين وين تتعلم. لي سور ان بلاطو سيرت تتعلم مي لازمك تسمى تبذل مجهود اكبر. يا تركب يا ما تركبش. نقدروا انسان با نخدموها اونسومبل نعاونك تعاوني با بروبليم مي ما راحش ندي معك وقت بزاف باش نعلمك سير لو كو باسكو تو ان ستاف اللي يستنى. ماشي كيما فورماسيون تكون لا تيغير بهذيك لا بيرسون. اللي يديروا لاكتور المبتدئ اللي يكون جديد سير ان بلاطو هو اللي يدير لي فور بلوس. سي كوم سا كيفاش يتعلم. هو وحبه بالنسبه كيف سافا il a tout à fait raison. حنا كنا نقعدوا في بلاطو ميم ما عندناش دي سيكونس نقعدوا نتفرجوا. سي امبورطون بور نو. C'est-à-dire surtout les débats. انا بيرسونيلمون شحال من خطره نبقى نقعد نتفرج. تعلم apprendre à respecter les temps de silence, les intonations, apprendre à jouer avec les yeux, surtout très important. Zamil, il est beaucoup plus expérimenté. Donc effectivement, c'est-à-dire bon après l'apprentissage, pour moi je pense que 50% c'est sur le plateau et 50% زوجة c'est هديامات. مي تفرج على روحك. تكوريجي صح. مي تفرج تشوف روحك في l'écran تقعد تكوريجي وين غلط وين ما غلطش. Après on n'est jamais satisfait. C'est la conversation que j'ai eue avec Khaled Ben Issa. Il me dit ouais c'était bien. Ouais. قال لي اسمع. Le jour où tu vas être satisfait, ça sera le début de la fin. Elle n'était pas satisfait, c'est très bien. ديش انا كنت معاكم ما حضرتش السعوديه تلاقينا سي بور لونسمون تاع بابور الله. اكرم كنا نتكلموا على هادشي. انت راك مكون راك فورماتور تقري كذلك المسرح. وي بوكو بلو سينما بازي سور لو جو داكتور لا كاميرا سي لاكتورا با لاكتورا ستوديو بيسك سي حاجه كبيره مي اون بتيت ابروش لاكتورا ستوديو كوا ندير لهم دي فورماسيون وين يتعلموا فريمون كيفاش يخدموا افيك لا كاميرا فاس لا كاميرا. اي اون جينيرال سي لو ميتي داكتور. من هو الممثل؟ شكون هو الممثل؟ سا سي امبورطون لازم تعرف من هو الممثل. ما هما ادوات الممثل. هذوما العفايس اللي يخلوك يفتحوا لك دي بورت.
كي تعرف لو ميتي سي كوا يفتحوا لك ابواب باش تخدم فوالا سي كوم سا كيفاش تبيرسي تسمى تكون عندك لا باز. وي باسكو ما شوفي هما اون فات يمشوا ثلاثه مع بعضهم ما فيهمش هضره لو دون سي امبورطون داكور وي هذه موهبه سي لا ريغل موهبه مليحه الحاجه تكون عندك حاجه عندك سا سي امبورطون موهبه بيان لا سور دوزيام دي شوز اللي لازم تفوت عليها لازم يفوت على الممثل هي التكوين لا فورماسيون ومن بعد ابري باش نوصلوا للتجربه ليكسبيريونس اللي تجي هي تجي فريمون دارني ليكسبيريونس اللي تلعب دور اللي ترخمك تولي تخدم الاس كوا فوالا دونك سي تروا هاد لي 3 بوان ولا لي 3 اكزاكتومون اللي لازم يفوت عليهم الممثل لي باز يعني لازم يفوت عليهم ايفيكتيفون كيما يعني في كلش كيما المسرح تو تي اون ريغل دو 3 يعني كل مره كل ما تدخل في حاجه في المسرح تلقى روحك 3 نقاط وكل نقطه فيها 3 نقاط وكل نقطه يعني فيها يعني هذاك الشيء اللي خلى انه المسرح عالم كبير من التمثيل عالم كبير. الكاميرا واعره رياض الكاميرا واعره باش توصل التلقائيه لا سبونتانيتي في التمثيل سي با فاسيل كاين بزاف اللي يقول لك ساهل كي نجي ساهل ايبا هي ماشي ساهل كامل تدخل اكسيون ماشي سهل بيان سور يتبحر. الوغ باش تتكلم على التمثيل على لاكتوغا ولا لاكتينغ كيما تحب تفاصل سي دون ميم سونس كاين فرق بين ان اكتور وان كوميديان اكرم ما شغل ديبان ندخلوا فيها هذه ما عندها حتى معنى اون فيت الكوميديان لاكتور اون فيت سي نتيجه وحده يعني انك تجي تادي شخصيه ما دوك سميك كوميديان ولا سميك اكتور المهم سي ريزولتا سي النتيجه انك راك جاي تادي شخصيه ما انا علاش باسكو علاش طرحت هذا السؤال حبيت جوست ريكادري ان تي بو الديبا اللي كان في هذا شهر رمضان وين اون روبروشي لواحد ثلاثه ولا زوج ممثلين انهم لعبوا نفس الادوار تقريبا في ثلاثه ولا زوج مسلسلات ولا ثلاثه مشاريع مختلفه اي دونك لا يفالي قلت بالك بوزي الديبا ريالمون تاع ان اكتور واش هو الدور ديالو ولا كيفاش اون بو ديفينير ان اكتور كيفاش اون بو ديفينير ممثل ولا ان كوميديان عفوا دونك سي لا وين نقدروا بالك ننفيو كاريمون هذا لو ديبا تاع تيا هذا يلعب لي ميم رول في عده افلام ولا في عده مسلسلات. هنا سا ديبون لو شوا الاختيار يعني الدور شوف ديفا كاين سهوله عند المخرجين يشوف زعما باغ اكزومبل اي ممثل ما نجبدوش اسماوات قال فلان مليح في قال في لو رول تاع القبيح المافيا القبيح مثلا قال شكون عنده في المارشي كامل قال فلان تيان قال نجيب فلان مباشره دونك ما راحش يتعب معاه يجيبوا واجد بري وهذا سي داخل في ليغويزم تاع المخرجين وسي يجيب واحد واجد باش ما يتعبش معاه ومن بعد هني انت كممثل عندك لو دروا ترفض ولا ما ترفضش سي فري هذه وحده كي تكون ممثل ثاني متكون وتعرف دونك تقدر تادي نفس الدور تاع زعما قبيح مافيا مي تاديه اوترومون وي تاديه اوترومون دونك هنا وين تجي لا تاع لاكتور هذه تولي الموهبه لا تاعك اكزاكتومون تاديه اوترومون سي با بلا ميم مانيير تخدم على الشخصيه كوا وتصيب لها ادوات اخرى باش تاديه بدون مانيير واحده اخرى. طيب يعطيك الصحه فوالا سا سي كلير او موان دركا يعني رانا تكلمنا على النقاط هذه اللي رجعت بزاف فيها شهر رمضان. لو رول ايتي ديفيسيل انت باش قبلته قلت ما تشبهلكش ما يشبهلكش كاع الدور هذا. انا جو كروي كو سا الي ات فاسيل c'est-à-dire de jouer avec le rôle. ومن بعد ça commençait à se compliquer quand même parce qu'il fallait rentrer dans le personnage et c'est pas un personnage que j'ai épousé facilement dès le début. Donc فاهم c'est-à-dire ça faisait un peu trop. Mais ça me sortait de ma zone de confort parce qu'on allait عطاوني نلعب مافيو. شوف لي زالجيريان لك نبيل يحسبك تا مافيا في وار انت تمشاو لي زالجيريان كاع يعرفوا يلعبوا المافيو كاع يعرفوا يلعبوا القبح وكاع يزقوا بصح اتر جونتي رومانتيك دوسيل هاد صوالح شويه صعيبه زعما دونك او ديبي سي ان بو كومبليكي من بعد والو. صعيبه في اللعب ولا الحشمه زعما يقول لي صعيبه ماشي موالفين حنا صعيبه لا لا والله صعيبه في اللعب صعيبه سي كون ميم كومبليكي ا جوي كون سي ديفيسيل دو جوي التوندر اي فاسيل تلعب. لا il faut épouser le personnage. ديفيسيل كيف دو جوي بيرسوناج عاقل بارابور لو رول اللي تلعبوا في الايام. والله كل بيرسوناج شوف كل شخصيه عندها طون تاعها وعندها لوغو تاعها لا تحب وكل شخصيه عندها طريقه التعامل تاعها دونك اون فوا تخدم على البيرسوناج تاعك مليح اول انت قريت السيناريو كومبلي قريت سيناريو بيان سور داكور باش كاين بزاف اللي ما يقراش السيناريو كومبلي على بالك يقرا غير البيرسوناج تاعو ميم يزاب على بالك يحوس غير البيرسوناج تاعو. Ça c'est pas bon parce que tu vas pas avoir l'avant-événement si tu fais pas ça ça الشخصيه البيرسوناج دو ا زد دونك راح تكون داخل لا ستركتور داخل في المنهجيه هذيك الدراميه المكتوبه في القصه دونك راح تعيش الدور تاعك ميم تحس بالشخصيات هذوك تحس لي بيرسوناج دونك الخوف وين تكون صعيبه سي افون كي تكون في لا بريباراسيون داكور مي اون فوا تدخل الموقع التصوير سي بون بيسك اون فوا تسمع اكشن
ما بقيتش انت راك في الشخصيه الاخرى دونك الخوف هذا كامل اللي يروح مي واش نوعين كونديسيون تكون موجد روحك مليح تسمى تكون بري تكون خادم كيما تكونش بري بيان سور تخاف سي اوتوماتيك الخوف يجي قبل ماشي كي تكون تخدم ستريس اوسي سي كلير هذاك لازم سورتو كي تكون مع سا ديبون شكون معاك في البلاطو ثاني هذه نعاود نرجعوا لك كنا هضرنا على التمثيل لكن لوريجين تاع هذا الشيء كاع بوزيدون غلق في بحر التمثيل ولا لا دوك انا جايه بوزيدون غادي كيقلع هما غادي كاع نغرقوا حنايا خليتو او ليميت كره حياته شويه يعني حسيته لا En مازال fait, j'ai toujours aimé le milieu de cinéma. راك شفت Où, je voulais faire quelques castings pour participer à des feuilletons ou là, mais j'ai pas encore eu la chance. Balak m'ajibtahom, je suis là. En tout cas, c'est vraiment un milieu que j'aime beaucoup. Mais bon, مازال نصغر مازال اليامات. pourtant انت ما راكش بعيد على اميره باسكو ce qu'il faut savoir c'est que Poséidon bon déjà هو انستغرام تيك توك ماشي كيما انت على بالي بلي خاطرك هاد الصوالح مي سي ان امورو تاع لي سبور نوتيك نوتيك اكواتيك نوتيك فوالا كي ميرسي هو عباك بلي بون نقول لك واش يدير بي سو جون هوم لا اللي هو منيل il fait du surf داكور Du kitesurf. Du kitesurf Du aussi, kitesurf. voilà. Donc maintenant on le voit, on découvre. Et c'est un passionné, mais comme pas possible, justement, les sports nautiques. Et Balak, c'est un avantage scénique pour décrocher un rôle ou là, Pourquoi pas? dans ce domaine-là. Alors, mais la passion directe, justement, ça a commencé quand, Gouli? En fait, moi je suis déjà j'ai évolué dans le milieu maritime. J'ai été complet au نسكن قدام البحر vers Boumerdès, mais nos passions elles étaient vraiment reliées à la mer. Donc ملي كنت نهضر معك من قبل في لوج j'ai commencé le paddle très jeune. Le paddle, je l'ai commencé à l'âge de 12 ans, je me souviens c'était mon anniversaire, mon père il m'avait offert une planche de paddle. بديت بالعقل بعد بداو يجيو لي فاغ كي يجيو لي فاغ دائما الناس يخرجوا انا جو مي دي بوركوا با نلعبها دائما هواي ندخل ونتخبط ندخل لو بادل امبوسيبل هذاك كنت نهضر معاه من قبل قلت له انا جام لو بادل هو سيرف انا قلت له كل البحر فريمون كالم هو وين لازم يكون الصح يكون مهول C'est très difficile. Exactement. Doucement, je commence à surfer quelques vagues. Oui. On n'a pas les vagues gigantesques qui m'allaient à Portugal ou à Hawaï ou là, mais ça va. Je commence à m'habituer. عندهم Donc, et j'ai commencé, j'ai connu le kite il y a 5-6 ans, mais j'en faisais pas. Quand je vois mes amis sauter ou être au sma, et tout, et je trouvais ça très dangereux. Étant donné que je suis fils unique, il m'a trafalé à khram كلش. نقاوش كاين هذا واش كاين ما ديرش هذه c'est trop dangereux تموت هذاك انت تعوينتي انت donc je pouvais jamais me permettre de faire des لا تعوينتي عاد باش ما تاجا donc après mon père il avait acheté le matériel pour lui زعما شرا الماتيريال تاع الكايت لروحو باش يتعلم فيك سافا دوكا سيتي لوكازيون ليك اكزاكتومون لا روتريت واش دار شيبا السيد روتريتي بغا يدير كايت دونك اون فوا كنت قاعد هكذا في البحر جا لي واحد صاحبو قال لي بوركو tu commences pas le kite قلت له moi je veux pas commencer un truc اللي ما عنديش الماتيريال تاعو étant donné que c'est un matériel qui coûte assez cher qui n'est pas disponible en Algérie قلت له moi je peux pas commencer باش بعد كنقعد نستنى في الناس يسلفوا لي قال نو عندك ماتيريال قلت له non c'est pas possible c'est chez moi ما jamais شتو et ben طلعني للدار في دارنا وورالي الماتيريال alors que moi je pensais c'était un sac de couchage et finalement c'était une aile de kite هذه اللي نشوفها le cerf-volant en quelque sorte. Après, j'ai fait mon stage avec l'équipe Wintogo, le coach Saïd et le coach Khaled. Et j'ai directement tombé, je suis tombé amoureux de la mer et surtout de la force de la mer et la force du vent. جوستومون كي هدرت دوكا على البحر قلت لنا لي فاغ اللي عندهم ماشي كيما اللي عندنا حنايا وين نلقاو لي سيرفور كيما نتايا وين نلقاو صحاب السيرف هما باش نشوفوهم ولا مام اللي يحبوا يروحوا يديروا معاكم D'accord. Donc, انا شفتهم سيدي فرج برك خطره exactement. Enfin, le kitesurf, on est beaucoup plus basé vers Sidi Faraj. Et il y a le groupe Taïd qui est à Ain Taïa, c'est le groupe Wintogo. C'est vrai que Ain Taïa كاين Elle a fait plus exactement à Décaplage. Après, il faut penser que le kite لازم له الريح surtout. Exactement. Donc, on est spécialisé dans ce qui est reh, tout ce qui est vent. Et chaque spot, il a sa particularité. Par exemple, Sidi Faraj, il vaut mieux faire du kite qui connaît reh sharqi. Tout ce qui est vent d'est, il est magnifique avec le spot. Contrairement à Ain Taïa, qui connaît un vent d'ouest, il est beaucoup plus favorable باش نروحوا نكايتي والتما. Donc, tout dépend du vent, tout dépend du vent, tout dépend de la direction du vent, beaucoup plus. Après, concernant le surf, les seuls spots que je connais à Naf Dzaïr,
كاين سكيكدا là où il y a de très belles vagues, de très grandes vrai qu'il y a vagues, des vagues bien formées avec un beau tube et tout. Sinon, Entaya, mais c'est très rare. Moi, je définis ça comme un spécimen. C'est très rare, mais des fois, il y a de belles vagues de surf. En matière de sport, Akram, Riyada. الرياضه je suis diplômé en sport en éducation physique Oui, sportive ma mais première sport licence. aquatique. Non, ما يعطيك الصحة. والله quel courage. Quel courage. Ouais, c'est vrai, diplômé, tu l'ISTS, non? l'IEPS, l'IEPS, éducation physique sportive. Ok, et c'est pour, en principe, تنشط في الدومين في التعليم صح في التعليم. بروف تاع أستاذ الرياضة. بروف دو سبور. مي تمثيل خدا بلاصتو اكثر ولا وي التمثيل دا اكثر من سبيسياليزي في رمي الجله نو؟ نو انا درت سبيساليتي هوند اتليتيزم. Ah, très هوند بول bien. اتليتيزم. Ok, d'accord. Et bon, sportif, 2 fois médaillé d'argent في البطولة الإفريقية في التجديف. الافيرون تجديف سي سا Exactement. بالعربية Exactement. وميداية برونز في 2013 2012 2 fois médaillé d'argent. هذه بكري. صاي كبرت. لا مازالها 3 داير وشارك في منافسات هاك شارك. Je fais surtout des compétitions à l'international. C'est-à-dire que depuis 2012, je suis licencié en France. Donc 2 ans à Paris, 6 ans à Marseille, et depuis cette année à Lyon. Généralement, je fais les championnats de France. Mais al-Khadma au gars, parce qu'à côté, bon, tu le sais déjà, donc je suis dans le comité d'organisation des Jeux méditerranéens. Oui. Voilà, donc j'ai pas trop le temps, donc je m'entraîne, j'essaie de faire quelques compétitions في العام, histoire de ne pas perdre la main. Alors, en attendant justement les Jeux méditerranéens, pardon, العاب البحر الابيض المتوسط اللي راح يكونوا في 2022 كاين ان ترياتلون في وهران Le 21, donc le petit bébé تاعنا. le 21 mai, Inch'Allah. Donc l'édition تاع وهران. Donc triathlon Nord-Africa, c'est né d'une alliance entre 2 copains algériens et 2 copains tchèques. Donc on a les spots à Algérie en règle générale, les routes sont magnifiques, les dunes sont magnifiques, les plages sont magnifiques. Donc on s'est dit pourquoi ne pas faire un triathlon d'ailleurs. Donc on a quand même réussi à faire en 2019 le premier triathlon dans le désert au monde. Voilà, donc avec la participation de 20 nations en Ouais. tout. Voilà. نشوف داير تلاقيتو نشوف فيه كل ما تلاقى مع 2 و 3 اكثر يحبوا الرياضه يسقسيوك واش كيفاش ال 21 نديروها ما نديروهاش هذه اللعب. Là, le 21, Inch'Allah, on aura. Et les Jeux méditerranéens, ça s'annonce bien là, comme. Bah écoute, le comité d'organisation, il est chargé du volet organisationnel. Ouais. Donc, en ce qui nous concerne, on est pratiquement prêt. Voilà, donc on attend le jour J pour Pour pouvoir lancer, faire نذكروا باللي c'était ce prévu. grand événement quand même. ولا il était prévu انه تكون يعني هذه التظاهره في 2021 في وهران مي فوالا كوفيد اوبليج رايحين. Décalage des Jeux Olympiques, décalage des Jeux méditerranéens. effectivement donc et en plus عندنا الحظ انه وهران هذا العام هي اللي تحتضن ولا العام الجاي بيتو تحتضن هذه التظاهره. من الرياضه للتمثيل سيتي با سي لو شواي فيت في ولا لا رياضه تقعد رياضه تمثيل غير كي يكون عندك الوقت. نقول لك حاجه والله غير كيتشابهوا بزاف. ايوا فاش؟ Rigueur, انا بروف دو سبور حدايا. là, passion, sérieux, rigueur, application. ابليكاسيون Ouais. موبيل. Application mobile, voilà, bref. La blague. Voilà, donc, شوف ما هضرتش معاك اليوم. لا راك عاقل اليوم. اليوم راه عاقل بزاف. وانا هذه تصرى لك كيما البارح واحد هضر معايا. شكون عبدو تذكير خلاص تاع كمل نبيل. Donc voilà, donc, ça se ressemble énormément, c'est 2 mondes qui se ressemblent. Là, je reste persuadé que ça c'est des passions. Donc oui, le mec a une passion, les gens quand ils sont passionnés ils se dépassent. Donc il y a de belles choses. Ça c'est, je pense qu'il partagera le même avis. Pas tout à fait, mais bon. Parce que là, je trouve. Parce que c'est un métier en fait. C'est une passion quelque part, mais c'est un métier. Le monde d'acteur, عالم الممثل مهنة. Qui s'apprend? Bien sûr, mais مهنة. بصح لازم تحبها. Alors, ما bon, تقدر تكون اون باسيون alors il ثاني. y a, هذا هو الفرق. il y a الناس اللي comédiens ou ماشي دايرة. acteurs amateurs, on est d'accord, on n'est pas d'accord. Voilà. Il y en a qui sont amateurs, il y en a qui sont professionnels. بروفيسيونيل كاين اللي يعني Ça هواة s'apprend. Après, Anna, de ce que j'ai vu, qu'il y a des amateurs qui jouent nettement mieux que des soi-disant professionnels. Et vice-versa. Donc, كاين لي زاماتور بالك باسيوني ولا بالك كيزون ان دون دونك عندهم هذيك الموهبه اللي بالك ما هذاك وين بانوا عندهم لوكازيون باش يبرزوا لي كومبيتونس ديالهم اكرم تي با داكور. هذه موهبه باسكو كاين دي موهبة. زاماتور اللي يلعبوا موان بيان كو دي زاماتور. ouais, aussi. اكرم
انفا كاين وكاين كاين وكاين كاين وكاين مي التكوين مهم. انا شوي بور لا فورماسيون، انا شوي بور 100% للتكوين عند الممثل. لانه علاش التكوين مليح؟ تولي تعرف المهنه باللي صح مهنه، تولي تحترمها بلوس، تولي تخاف عليها بلوس، تولي تعرف واش راك ديري. سا سي امبورطون، لانه الممثل اللي ما تكونش ما يعرفش يخدم بالإيماجيناسيون تاعو، ما يعرفش يخدم بالتركيز. لا كونسونطراسيون اللي امبورطونت عند الممثل. الممثل اللي ما تكونش ما يعرفش لو شابيتر تاع كومون ديراج لا ميموار افيكتيف عند الممثل، الذاكره الانفعاليه. لو كان ما تلقيتش تكوينك ما تقدرش تخدم بهم هذوما. وي مي بس اسمحوا لي، انا عندكم نرجعوا ليك. مي في زوج حطيتوا درك موضوع مهم، حوار مهم لو يرجع كل سنه ويظهر لي بلي راهو مهمول. سي اسكو اليوم كاين مراكز تكوين، كاين اماكن وين نروحوا نكونوا الممثل. اسكو اليوم كاين لا بوسيبيليتي ولا الجزائري يحب يتكون في هذا الميدان يلقى من غير لي فورماسيون لي زاتوليي اللي راهم ينداروا ولا لي سيكل الصغار اللي راهم ينداروا في الجمعيه فلانيه ولا في مدرسه فلانيه ولا في المسارح. كاين ليكول تاعنا تاع ليسماس تاع برج الكيفان المحل وحده ما تكفيش. البارح كان عندنا طارق بوعرعره زهر كان ما كانش ما مسجل، راح فوت الكونكور جاب الكونكور ما يتكفيش ما يتكفيش. ولو انه مليح دير لا فورماسيون تماك بوندون 3 زون ولا 4 ترفد بزاف عفايس، ترفد تعلمهم. مي اوني با كونتر تاع الناس اللي يجوا من اللي ما تلقاش تكوين وعنده لو دون كيما كنا نحكموا قبل، عنده الموهبه مرحبا به. بصح يجي حاب يتعلم بيان سور، مي حاب يتعلم ويسمع ويحط راسو مليح. وما سيرتو ديك تاع وصلوا بالخف يوصلوا ان سول فيلم ولا ان سول فيتون يوليو نمبر 1، يولي يقول لك عندي وتحبس، يولي ما يسمعش لا كريتيك، يولي لا بروبوزيسيون ما يتقبلهاش اصلا. جو سي با سي اون اي داكور. فازي فازي باش نعاود نرجع ليه. Je pense qu'il a raison quelque part dans le sens où هي de façon باينه كيما يقول لك ما يبقى في الواد غير حجار ياك. à partir du moment où on monte vite et que ماناش قابلين باللي مازال رانا نتعلموا on va se casser la bien sûr ياك. زعما سي ما كيسيون اي كلير. يعني اليوم اسكو نتوما ان طونك كوميديان، يعني انت راك عاد جاي، راك عاد دوزيام اكسبيريونس تاعك اون فادير الاولى، اكسبيريونس الاولى انت عندك سنوات وسنوات في هذا الميدان، مينيموم 12 سنه 13 سنه وانت في هذا الميدان. كي نقول 12 سنه باسكو ان 2010 ديجا كنت في المسرحيه الثالثه تاعك، يعني في هذاك الوقت. سادير كو اسكو فو كونسيديري نتوما يا دي اسباس كاين مراكز اللي تكون ابار ما كانش بكل صراحه ما كانش لينا دي سي عفوا لينا دي سي ما كانش ابار دي زاتولي خفاف صغار دي انيسياتيف يديروهم دي جان هكا دو غوش ا دروات سي تو. مي ما عندناش زعما نورمالمون ان بي كيما الجزائر عندنا دي زيكول كبار. Parce qu'à nous, après, tu peux avoir l'occasion, par exemple, de croiser de très très grands comédiens qui vont te faire gagner énormément de temps. Oui. Par exemple, Akram, il forme des jeunes ou il coach des jeunes ou مربح لهم بزاف وقت. شوف واحد كيما مصطفى العريبي، ان باسيوني كيما مصطفى العريبي، كي تقعد تخدم معاه شوف il te transmet la passion. Il te transmet la passion. D'ailleurs des fois هكا يكون يفهم فيك يقول لك هبلونا ستانيسلافسكي حبس. Il faut sentir la chose. Il faut la vivre. Il faut تحسها وتعيشها. نخرجوا من التيوري Quand tu sens la chose, quand tu sens le personnage وتعيشه tu peux apprendre ça vite, comme tu peux ne pas apprendre ça. ولا ما راكش داكور؟ non tout à fait d'accord. شوف هنايا ديجاك حكيت على بوان مهم، لانه من هو الممثل؟ باش نوليو الهضره تاع من قبيل، شكون لاكتور؟ هو انسان شخص، هو انت. سي صح، عندك ان اسبي اكستيريور اللي هو الفيزاج تاعك، عندك يديك لابوش، الصوت، عينيك، رجليك، يديك، سي صح، هذا سي ان اسبي اكستيريور. et on a l'aspect intérieur اللي هو لو بلو ديفيسيل، اللي هو لاسبي بسيكولوجيك، الجانب النفساني عند الممثل. هذا هو الصعيب. اون فوا تولي تتعامل مليح بالجانب لو كوتي بسيكولوجيك تاعك، سي لا وين توصل للشعور الصادق تاعك في التمثيل كما راك تحكي انت يا درك. مي اون فوا كيكون الشعور صادق دونك المشهد تاعك راح يكون صادق. علاش؟ دي فوا انت تكون بونسيف دون لا فيريا، لا في الحياه العاديه تكون تخمم، نفيق لك بلاك تخمم، نقول لك واش راك تخمم غير الخير، تقولي وي تقول له لا رحت بعيد. لو كان تماك فيلماتك لا كاميرا كيما كنت تخمم كنت بعيد، يكون مشهد صادق صح، تكون ايباري نيرفي زعفان مقلق قاعد وحدك ومقلق، يكون واحد دو باساج يشوفك مقلق يفيق لك ولا لا؟ سي نورمال تبان في وجهك بلاك مقلق. علاش؟ لانك صادق، راك مقلق صح. احنا هذا هو فاش صعيبه نهار تجي تمثلها باش تبحث على الشعور الصادق تاعك باش توصل ليه. علاش الكاميرا راح تفيلمي؟ راح تفيلمي احساس وفات، الفيزاج تاعك راه كيتبع في الروح تاعك برك. كي تكون مقلق الفيزاج تاعك وحده راح يبان باللي مقلق. ما تبعتش الشخصيه الحقيقيه ديالك. الكاميرا راح تفيلمي احساس وفات، سي با الفيزاج.
انا نشوف هكا بور اريفي للشعور الصادق هذا في خدمه كبيره. ما نلعبهاش مقلق، لازم نكون صح مقلق. اسكو الكوتشينغ عنده دور كبير؟ وي كما كان يحكي لك مصطفى العريبي، نحييه انا بزاف ونشتيه. مصطفى العريبي ثاني لي فور متمكن جدا في ميدان التمثيل. الكوتشينغ اللي امبورطون لا بيرا واش راه يحكي لك دركا، حطهم دون البان، حطهم صفى لهم الصوره كما نقولوا مصطفى. مي ماشي كاع لي برودكسيون اللي بوف سو بيرميتر باسكو سي دوفنو ان لوكس، يعني اصبح يعني انك تكون عندك واحد يكوتشي لا ديريكسيون داكتور ولا يكون واحد يكوتشي لك الممثلين ديالك في بعض المشاريع ولا كيكو بروجي، يعني ظهر رجع سي ان لوكس، يعني ماشي كامل مالوغوزمون لي بروجي نلقاو واحد يقعد هنا ويقعد سا سي نوت ديبا رياض تاعك. باش نعاود نقولها لك، لو موند la production, il ressemble aussi au monde du sport. La gestion d'une production, ça ressemble beaucoup à la gestion d'un club ou la Saleh. Jazair, on n'a pas la culture de sponsoring. Donc, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de moyens. Maintenant, les gens qui يتفرجوا des fois يبداو يضحكوا. على بالك عندنا على حساب دراهمنا. Quelque part, عندنا على حساب les moyens qu'on a. Les gens ils veulent regarder Hollywood بحاجه تاع 5 ملاير. C'est pas possible. Et en même temps, il faut quand même produire, en même temps, il faut faire quand même travailler des comédiens. اللي راهم يقارعوا غير هذيك الخدمه باش ياكلوا لقمه تعيش. دونك سي ان بو كومبليكي باش تعاود تولي لهذا تاع كوتشينغ ماشي كوتشينغ، مي الله غالب تو اوبليجي تفير كوم سا. بصح ا مومون دوني حنا سي اون فو اكزيجي دو لا كاليتي. الرياض واش راهو يحكي سي انتيريسون. شوف عباك حنا الميزانيه كامله تاع الثقافه تاع وزاره الثقافه والفنون كما نسموها دوك، عباك شحال ما بالكش سي 15 مليار دو دينار. داكور ليكيفالونس تاع شحال عباك اون دولار؟ سي واحد 120 مليون دولار، 120 مليون دولار في العام ميزانيه برك. كما تحكي تروح لهوليود سي كو دان فيلم دان غرو فيلم، سي ان كاشي دان كوميديان دو تروا كوميديان. لي زونطري برك زعما نقولوا مداخيل فيلم تاع جوكر عباك شحال ديباسا بلافون 1 مليار دو دولار، هذا ان سول فيلم. انت عندك ميزانيه تاع قطاع كومبلي 15 مليار دولار، 15 مليار دينار فوالا 120 مليون دولار 120 مليون دولار اكزاكتومون. ما تقدرش دير كونكيرونس معاهم ولا تحب دير فيلم كيما حابين نديروا حنا فيلم، سي امبوسيبل. لا بروف بابور لوح. Babor Louh. C'est une grosse production qui a coûté cher. Très cher, justement. Qui a coûté très cher. Elle n'a pas trouvé preneur. Dorka, est-ce que là c'est un autre débat parce que là on rentre dans تحاورت مع les producteurs. Dorka, est-ce que حكايه تاع pour ne pas trouver preneur parce que غالي ولا parce que le scénario aucune chaîne de télé ما كان عندها الكوراج تجوز هاد لا série ولا بالك c'est une stratégie كذلك un positionnement pour pouvoir relancer l'industrie cinématographique ou audiovisuelle بطريقه واحده اخرى عبر لا بلاتفورم يارا. parce que ce qui est sûr c'est que 6 شهور ومن بعد ما يفوت بابور لوح على يارا il se pourrait qu'il se retrouve à la قناه من القنوات التلفزيونيه qui va être diffusée sur une des chaînes. mais la rentabilité تاع هادشي كان لازم يروح سور يارا باش يرونتابيليزيو الانفستيسمون اللي كان كبير. عندي الارقام باردون عندي الارقام مي جو نوسري با يعني لي دوني هنايا. مي بالنسبه لي بابور لوح سي فري كو سي ان فeuilleton مسلسل اغرو بودجي. سا اغرو بودجي سي ان فeuilleton اللي يستاهل نتفليكس. tu as vu la bande annonce, tu as regardé quelques شفت لي زيبيزود شفتهم في 4. Voilà, c'est quelque chose, c'est du solide quoi. C'est énorme et on voudrait mais ça a un prix. Oui, c'est un prix, c'est clair. Il faudrait que الناس تفهم باللي هاد صوالح ils ont un prix. بصح هاد لو بري كيما يقول اكرم ماشي ميزانيه تاع وزاره الثقافه اللي بها اللي طلع هاد لا بصح سي با مي ديغيغ ثاني خصنا نفهموا حاجه. Il faut arrêter ما نتكلوا غير على الوزارات ولا نتكلوا على ليطا. شوف لي شيف دونتربريز من هاد البلاصه اللي رانا نهضروا عليها faudrait qu'ils comprennent une chose. ياك il faut نتعلموا نبغوا بلادنا. نتعلموا نبغوا بلادنا. Quand je dis ça, c'est-à-dire que quand j'ai une entreprise, j'ai une grosse boîte, انا en tant que dirigeant de club, ياك ملي نعقل على روحي. D'ailleurs, j'ai arrêté de chercher des sponsors. Oui. Quand tu vas chercher un sponsor pour ton club, tu as l'impression que راك تطلب. Tu as l'impression de mendier. شغل راك تهضر معاه وراك شويه شغل حشمان. Alors que انت quelque part, au meilleur des cas, tu formes des champions, au pire des cas, tu formes de bons citoyens. بعدته من 1100 حاجه. C'est là où se rejoignent les passions. Parce que quelque part, quand tu as de grands comédiens, généralement les comédiens, par exemple, le théâtre تاعنا في وهران وينجا. J'ai dans un quartier populaire. ولاد التياتر اللي لموهم ناس كيما ميهوبي ولا زموري سامي زموري واحد. الناس اللي لموهم, c'est des gens, tu as des quartiers populaires qui auraient pu être des voyous ولاو في المسرح. Et c'est pareil pour les associations sportives. بصح انت عندك entreprise كبيره دخل دراهم كبار, tu n'as pas de budget de marketing. نهضر معاهم نقول له علاه, يقول لي نزيدهم فيه روحي خويا. Alors que non,
il est de leur devoir d'injecter de l'argent dans la société. Dans la société en règle générale. L'Algérie est attaquée. C'est un marché vierge où tu peux t'épanouir. Beaucoup de gens se lancent dans des trucs. En 2-3 ans, ils explosent. Ça ou là. Ouais. Pourquoi tu ne rends pas l'appareil? C'est vrai. Et pourquoi on a toujours وداخله en plus في الشابيتر تاع الوزاره ما عطاتنيش تاع السبور ولا الوزاره تاع لا الوزاره نقعدوا غير نسبونسيونيو الوزارات راهم هنا باش يديروا يحطوا ان كادر جوريديك ان كادر بيان بريسي يعطوك سيغتان زوتي ولا يعطوك دعم. ليجيسلاسيون يعني باش تقدر تنشط في اطار خاص تو مي كذلك فيه يعني مسانده يعني لا كرياسيون داتيك الدور ديالو نعرفوه كامل كاين لا كرياسيون تاع دي كاس ولا يعني دي فون اللي باش نساعدوا يعني بعض الاعمال. باردون رياض نقاطعك برك في هذه الحكايه تاع سبونسور باغ اكزومبل جو بور فار ان فيتون ولا دير ان سوبر بو فيلم عندك لا موين تاع 20 حتى 30 مليار واش من سبونسور اللي يجي يعطيك 20 مليار باش تدير فيلم لا رونطابيليتي تاعو وين راح تكون من بعد باش ينحوا له شويه لي زامبو شحال راح ينحي له لي زامبو سي با اون كيستيون دامبو جوستومون باش دير ان فيلم جوستومون لازم هذه هي اللي لازم يفهموها سي با غير نحيت لي زامبو سي ما كونتريبيسيون في المجتمع سي كيلكو بار ما كونتريبيسيون في الدراهم راني ندخل دراهم سي دي مليار كو جو في رونتري يا ان بودجي ماركتينغ بور باسكو حنا والفنا اون بار دو 20 مليار اي الوغ انت تهضر على الاستثمار ما نقدرش شويه يعطيك 20 مليار يمد لك سبونسور يمد لك 100 مليون ماشي كنا ندير 50 مليون il y a les opérateurs téléphoniques il y a Sahara il y a une centaine d'entreprises qui peuvent se permettre في الجزائر de donner 20 milliards بصح كونتربارتي واش عنده لازم يستثمر لازم يستثمر بيان سور يعاود يدخل دراهم لازم يديه هو ثاني le sponsor Ben oui, gagnant, gagnant. Le gagnant-gagnant à sponsoring, c'est la visibilité. C'est exactement. C'est la visibilité. Venez, ils s'en foutent de la visibilité. لا اسمع فيزيبيليتي سي لو فيلم ني با بروجيتي اون سينما ما كاش قاعد سينما مبلعه والفيلم ما يجوز ولا لازم تبيراتي باش تشوف الفيلم ولا تروح تحوس Tu regardes des productions étrangères, tu les regardes sur Netflix, à la fin يطلع لك جينيريك تشوف الماركه. هذيك Bon, pas sur باينه صح راني نقول لك Netflix, نقول لك tu le télécharges, tu l'achètes, تشوف لا مارك. صح نعطيك مثل 10 يهضروا على 450 مليون دينار 45 مليار دو سنتيم بودجي في هذه السنه هذه السيزون 3 تاع 10 45 مليار داكور لا ديفوزيون تاعو وين راهي يا على يوتيوب يا على قناه تلفزيونيه عندك قبل ما يفوت واحد كور ميتراج تاع بوبليسيتي كاع دي بوب كي خلاص كور ميتراج تاع بوبليسيتي هادو كاع كي تجي تقول يقول لك خلصوا يزون فينانسي دونك من بعد سادير كو انت تكلمني على برنامج اللي من غير تلفزيون القناه تاع تلفزيونيه ولا على يوتيوب ما تشوفوش غدو نهضروا على ان فيلم اللي با بروجيتي في سال دو سينما ولا تروح تشوف ان فيلم انت حاب تشوف ان ترافاي ارتستيك ولا تروح تشوف باللي السيد مد الدراهم وقاعد تفرج غير هو باللي مد الدراهم في هذا البروجي tu attends une contrepartie merci une contrepartie technique déjà ah oui et la contrepartie tu n'attends pas une contrepartie financière quand tu sponsorises un film tu attends de la visibilité. Tu attends de la visibilité. D'accord. Mais ça, ils sont des plateformes de diffusion ils sont autosuffisants. Tu m'as cité Netflix. Oui. Mais sur les chaînes de télévision, comment que ça se passe. La diffusion, quand un programme est sponsorisé, il est vite inondé par la pub. Le début, la fin, non, mais il y a aussi, il faudrait que ces choses-là deviennent payantes. Donc il faut réorganiser. Parce qu'un des commentaires, il dit que أنا ما خلص 50 باش تفرج بابور اللوح. صاحبي كيما تروح تعيش في لوروب تخلص فري 19 يورو في الشهر تخلص اس اف ار 39 يورو في الشهر صادير تخلص باش تفرج سكي نورمال باسكو ديغيير كيما قال لك يا ميتي ناس تخدم بيان سور يا ان شوف لو كي طلع زعما صال سينما اون اوروب تفرج ان فيلم 9 يورو 9 10 يورو 9 10 يورو سما زيد وتطلع على حساب لومبلاسمون تاعك تا وين تري 10 يورو هنا في الجزائر شحال هذيك 200 الف شكون يجي يخلص 200 الف يشوفك في فيلم هنا في الجزائر 10 يورو en même temps يخلص 3 مليون le 1 centième enfin un peu plus du 1 centième le 1 120e du SMIC هاك حنا SMIC تاعنا شحال دونك نورمالمون تروح تخلص 20000 ولا 10000 كاع دونك سكي كوريكت نكمل لك برك الفكره دونك انت انا عندي دراهم وحبيت نسبونسوروزيك انت بصح انا لازم نربح هذه وحده انت بشحال زعما بشحال من صاله السينما باش يفوت الفيلم وشحال البيه راح يكون واسك عندنا دي ستار عندنا نجوم تروح لمصر باغ اكزومبل نهار يجي ان بروديكتور يلمي الباكي سور ان اكتور على بالو شحال راح يدخل على بالو كومبيان صاله سينما عنده على بالو شحال راح محسوبه شحال راح يصرف شحال راح يربح سي ان بيزنس شوف il y a plusieurs شوف les séries par exemple ça passe pas sur les salles de cinéma ça passe sur des plateformes mais لازم des plateformes justement ça passe sur des chaînes de télé
aussi. Ça peut passer que sur des chaînes par مي exemple. جوستومون راك هدرت انت مقبيلك تقول باغ اكزومبل بابور الروح وين راهي لا شين دو تيليفزيون اللي تقدر تاخذ هذا البرنامج ولا نهضروا على زوت سيري سادير كو حنا قدام مشكل افكتيفمون وين La série n'a pas les moyens, les sponsors ne veulent pas s'engager. البرودكتور يفا بغادي يبيعوا بيسومه صغيره ومن بعد يروح ينقص الكوميديان ينقص الكوميديان الكاشي Parce que le producteur, il a fait un travail. Le producteur précisément, Ahmed, il s'est engagé dans un truc. Ahmed, c'est un précurseur, qu'on le veuille ou non. C'est le gars Ahmed Hanouda, c'est le gars qui prend des risques. C'est le gars qui prend des risques, y compris Hnaïa. C'est un risque. Voilà. Parce que vous êtes convaincu par le produit. Babourlouh, c'est aussi un risque. Il prend des risques, mais derrière, un minimum, c'est le retour sur investissement. Donc, il ne va pas brader pour brader. Il a trouvé des solutions novatrices. C'est vrai ou là? Bravo. On salue justement l'initiative Diallo et on va revenir justement à هذا الموضوع. حبينا برك نديروا تحويسه رابيدمون قبل احوال الطقس نشوفوا الا كان ولا قبل ما نروحوا تحويسه مع شاهيناز تدينا الباسون 23 شوفوا الا الحال راح يكون شباب غدوه ولا لا باش نقدروا نضربوا دارا في قصر الرياس. الي ميس ميتيو بونسوار كيفكم؟ اوه صديقي الاسد كيفك حبيبي سافا؟ اتونسيون الاسد يا عيب الشوم رياض واش ولك جايب لي مهند ومو قايل لي؟ ايوا انا حسيت كيف لقيتيه بيصير هيك؟ كيفك مهند سافا؟ الحمد لله وانت ازيك؟ الحمد لله. اكرم حبيبي وين شعراتك؟ طاروا؟ هذا هو لاولو باعهم البرودكسيون واحده اخرى عباك باش يديروا بها بيريك 10 اكرم وين طاروا شعراتك حبيبي؟ طاروا وين؟ يعاود يولي بور بيانتو ان شاء الله. وهذاك الشاب امريكاني؟ امريكاني خواجة. سرقنا بيفرليز بعد قال لك تورني اليرتا ماليبو لقى روحها في عين طاير. ما بيفهم عربي ها؟ لا How are you؟ فانا الحمد لله. شو اخباركم؟ لاباس عليك. مهند شو جاي تعمل هون؟ جاي بتكلم على الفيلم اللي لعبت فيه. اوكي ونور كيفها؟ والله الحمد لله. والله انبسطت بشوفتكم اليوم والله. سسافين ده هيك؟ اي لك جايبيني من لبنان ما في كرسي؟ نعطيك كرسي يلا بعمل احوال الطقس وبروح لكان. لا هذا مكان هذا في خاطرك ها مرحبا ابشر بلاصتي هذيك راح تشوف شو توالفيش. كاتب هلا. لا ما توالفيش بقرا لهم شوي؟ ما تبيعيش. تفضلي. وانت غايبه اليوم ما عم نسمع صوتك. سيلين ديون شكلك نو؟ راني نتفشش. شو حبيبي رياض؟ لا بس احكي لي يلا غنجني هيك شوي. اي ندير لك حوال الطقس انا بطل يلا اعمل لي حوال الطقس لكان يلا بنشوف لانه ما بعرف كثير المدن الجزائريه رح حاول شوفي شوف منا هكا فليبنا كاع. عنابه ايوا الشرق. ايه عنابه 22 درجه. صافا تعرفي تقريك الارقام. ايه بعرف داكور. اكيد. في الوسط وين كاين الرعد وغادي يطيح النوم. الجزائر 21 درجه مئويه. راكي فيها اليوم. يس صح. ليش الايكران نزل شوي الضوء؟ اها لا نورمال. اوكي منا كاع وين يسكن صاحبنا؟ وهران من وهران مش مهند؟ سي فهم مهند تاع وهران. واه ما عارفه. ويهند بزاف. واه ايوا في الوسط تعرفي شو في الشرق داخل يعني المدن الداخليه رياض. اوكي 23 درجه بباتنا، الواد 30 درجه، غردايه 28 درجه، بشار 29 درجه، إليزي واو كثير سسافين ده 40 درجة. لازم يروحوا يتخبوا في النفق. خدهم معك على النفق حبيبي. أدرار 39 درجة، تامن راست 37 درجة. يلا أسد حط لنا شوية موسيقى. ثانك يو حبيبي. نشوفك بلبنان إن شاء الله. إن شاء الله. باي باي مهند. صوفيا سميتيو سبع راك ساكت بزاف اليوم ماكش عاجبني. عباك شو حسيت راح نشوف ماتش تاع التنس هك عييت لنا ندير وي سي بيان عندنا ان ديبا بون فوا غير نحطنا اي الامور بليس ان ديبا اللي كان نبيل ريبوندي اكرم ريبوندي نبيل انت هكذا شغل كنا البيت متفرجين. وانا هكذا لا هاك ما لقيتش وين بلاصي كلمه وصاحبنا وصلنا غير في الريح باش يقلع باش يطير معنا. برون نوت انت راني باش نسمع. دير الكاستينغ الجاي ما En fait, يقولوكش je لا لا voulais prendre part du débat. Je suis با encore... وي مي فول برون بار. ما تحشمش هنا تحشم كلاك بوبي
fait راني معاهم بين زوج بارابور aux entreprises لازم en fait chaque entreprise possède un dossier un budget de sponsoring باش جو بريسيزي قبل التدخل ديالك باللي طالب في المدرسه العليا للاعمال ليكول سوبيريور دي زافير يقرا في ليزا دونك لي زافير شغلك راه دونك على بالي بلي كل شركه عندها un dossier de sponsoring et un budget de sponsoring qui est préalable un mois à l'avance تاع لي زيفينمون يخليوه واحد دو كوتي chaque événement اللي يعجبهم ولا chaque projet يعجبهم يحطوه. Mais je suis d'accord aussi avec toi parce que enfin avec Tarek aussi parce que Riyad pardon. شكون طارق؟ طارق برانا. Je suis d'accord aussi avec Riyad parce que la société تاعنا ما عندهمش هذيك الثقافات تاع يروح للسينما ولا يروح dans une plateforme pour payer l'abonnement 100,000 ولا 120,000. Il préfère largement يروح يبيراطي un compte ولا pour regarder sa série ou son émission ولا. Donc je pense que c'est un cercle vicieux. Les مشاح يخرج لو كان la société مشاح تفتح vers le côté cinématographique. La société, il faut la sensibiliser, je pense. Exactement. Il faut faire une campagne de sensibilisation. Il faut يفهموا باللي derrière كيما قال لك c'est un métier. كاين ناس ياكلوا منه، كاين ناس يعيشوا منه، et كاين aussi انت راك تقارع quelque chose. Tu attends quelque chose. Tu payes. Tu payes. واه لازم نحاربوا غراتوي ولا اش قلت؟ وي شوف مون فرانش باش باطل نكونوا مكاش. واقعيين دونك نحبوا نكروا لازم تكون كاينه اراده سياسيه بالان فولونتي بوليتيك صحيحه سوليد لازم الفوق ينفيستيو صح ريالمون في القطاع الفن هكذاك تقدر ومن بعد ابري كي نافونسيو بالقطاع السينما في العالم نقدر تكون عندنا صوره مليحه. راني معاك. داكور. لو بروميي با اعاده فتح قاعات سينما بار وحده بيان سور. هذه الخطوه الاولى ديجا. تركيا مثلا ترك كما كانت تحكي على مهند مقبل كيفاش ديديكاس امير رابيا هي اللي تحب الترك. انا نهضر على الترك. فوالا تركيا تلاقاو كيما تلاقينا حنا في طابله هكذا تاع الثقافه هذيك تاع الصناعه هذا تاع تلاقاو كاع تلاقاو قصروا قال لك نبداو باش نرفدوا الدوله تاعنا باش بداو الحاجه الاولى بداو يسوقوا لنا في الافلام تاعهم وي ونا دينا نتفرجوا يمدونا غراتويتمون كان بعد نفتحوا واحد الباب نقدروا نحكوا على اسمها الله يرحمها ريم نهار نكتبوا كرون غراتويتمون باش يشوفوا في ام بي سي ريم غزالي الله يرحمها سيتي بيان انيسياتيف شابه واش دارت هي كانت تسوق بعد جاو ناس من بعد ما حبوش يسوقوا لو كان كامل مشينا في التسويق هذاك كنا نافونسيو مليح نعاود نولي لك برك منا الناس كي يجوا يتفرجوك نتايا كيما سوقت لنا الترك دونك الناس تروح تفواياجي للترك للسياحه بتلبلاش في ادابتاسيون دو سيري تورك معليش نكمل لك برك باش كيفاش القطاع كيفاش يطلع الحوايج تاع الترك نشروهم ما نشروهمش علاش دخلونا في السيب كونسيون تاعنا تركيا باش بداو هنا ونيماج كيما دارت معنا مصر بكري كيما دارت سوريا كيما دارت الهند كيما داروا كامل كيما دارت لي زيتازوني كيما داروا كامل اكزاكتومون ودوكا اكتويالمون سي ترك الوجهه كامل تركيا اسطنبول يقول لك تلبس ترك تاكل ترك كلش تركيا بصح منين جات هذه تزوج ترك كلش تركيا منين جات هذه بالتسويق التلفزيوني تاعهم يخلوك تحب تعيش في الديبي كانوا يمدونا لي فيلم بعضهم نتفرجوهم يقول لك معليش ديفوزي فوت اتفرج شوف من بعد ولا يبيع لك غالي دونك فيها ماركتينغ فيها تسويق بصح شوف من بعد تركيا وين وصلت درك حنا هنا ما عندناش اراده سياسيه علاش جو سي با ربي يعني شوف ابخي جو بونس با كو اراده سياسيه احنا هنا في الجزائر سي انتو والله العالي العظيم هذه تاع اراده سياسيه شوف انا جو ريست بيرسوادي باللي واحد اللي نومي مينيس ولا بريزيدون دو لا ريبوبليك ما يبغيش يدير لي شوز كوريكتومون جو ريست بيرسوادي باللي راك راك في الصومي تاع ليطا عندك كل شيء tu veux pas باش ne pas vouloir faire les choses bien j'en doute fort كي تتكركب سلسله خاصنا نسقموا روحنا باسكو لو مال دو بيي جو لو دي على لا تيلي سي با الفوق انا بور موا المال دو بيي سي لي ديريكتور لي سو ديريكتور لي شيف سيرفيس لي كدا ما كاش واحد فينا ما عاش واحد دار له عرقاله الوغ هو سي ان نوم دو لومبر داكور ما عشتهاش في حياتك وين واحد عرقل لك جو سي با في لاميري تدخل لاميري واحد يشنف عليك ولا يعرقل لك ولا يدير لك صوالح باغي يجمع نهضروا على لي دوفان ولا ربي يخليك نهضروا على دوفان لا خليه موضوع مهم حنا نهضروا هو يعمم مي سي فري كو في القطاع ولا في القطاع اللي نتكلموا عليه حنايا اليوم اللي هو الانتاج السمعي البصري ولا السينمائي ولا في الثقافه كاين هاد العراقيل نلقاوها سي بور سا اليوم حنا في الكوميتي دورغانيزاسيون دي جو ميديتيرانيين نعيشوا عراقيل عجبه اي سي اون فولونتي بوليتيك Le président de la République ou le ministre, يهضر على les jeux, c'est une priorité. C'est une priorité. Oui. C'est un grand événement, c'est une priorité. أبا derrière كاين عراقيل اللي انت ما تصورهمش. في مستوى يعني في مستوى اللي يبلع لك واحد ان ديريكتور مخبي ما يسيني لكش قاعد يجرجرك. حنا لي جون نون با ايتي بايي 20 mois.
اوكي داكور. Par exemple, on organise un grand événement. Donc, même qui تكون كاينه la volonté politique, parfois كاين عراقيل ما تعرفهمش كاع منين جاو. سي فري كو يعني من ذاك يعني في مستوى صغير لتحت برك وين تلقى قال لك ما راهش هنا ما كاشاه ما يجيش راه ريونيون صبر علاش غدوه ولا غير غدوه صبر وهادو اللي يخلي واحد يكره يديغوتي يروح ما يعاودش يولي اي لابوندون دونك فو با ديغوتي فو با كو تو ابوندون افكتيفمون. علي تي شاهيناز نروحو نضربوا دارا الباسيون 23 تاع قصر الرياض في هذا اليوم. عباك انا قلت شاهيناز الاخرين ناضوا كانوا مجمعين الميزيسيا وقفوا قلت لهم مجمع نوضوا غادي لي سي بارتي شاهيناز. شاهيناز تحويسه تاعو كل خطره غير يلعبوا هاد الجنجل يعني نقول صاي غادي نهضروا على التراث غادي نهضروا على الجزائر بدلوا شويه. من قبيله قالنا حبوا بلادكم، اليوم نروحوا نحوسوا بلادنا، نبداوها بالمتاحف ونهضروا على قصر رياس البحر ولا باسيون 23 ولا حصن 23 ما بين اهم المعالم التاريخيه اللي جايين في العاصمه، وصنفته منظمه اليونسكو في 1990 تراث عالمي ضمن محميه ضمن مدينه القصبه. الحاجه الاولى جاي في تحته هذا تحديدا في قاع الصور مقابل جنة العواد كما راكم تشوفوا في لا فوتو هاي لك راهو جوست اون فاس ليها. قصر رياس البحر الواجهه ديالو هي الواجهه البحريه تاع الجزائر العاصمه، على بها حمانا 3 قرون من الغزو الاوروبي. فيه 3 قصور 18 23 و17 وفيه 6 دويرات. 18 هو القصر الكبير كامل، على الدخله يجينا ادغوات علمنا لا استنى لا اللي يجينا اغوش بون 23 اللي يجي علمنا وعلى اليسرى الكبير كامل اللي يجينا على اليسرى. سما هو القصر الكبير اللي كانوا عايشين فيه القاده، سما اللي كان عندهم القراد هما اللي كانوا عايشين في القصر 18. على الدخله نلقاو السقيفه اللي يستنى فيها البراني بيد ما يدخلوه للدار، سما كي يكون واحد البراني ما يدخلهمش للدار هكذاك برك، يستنى حتى يجي مول الدار باش يدخلوا ليها. جاي كيما ديال القصبه كيما راكم تشوفوا في لا فوتو، وسط الدار العرس اللي عنده الحاجه اللي ثاني معروف بها هو الزليج، باسكو لي كولور اللي فيه هو ما فيهش ماشي كيما القصور الاخرين. هذا هو الكبير، هذا تحسوه فخم كي تشوفوه ماشي كيما هو كيما الاخرين. وكاينه غرفه فيه اللي هي الغرفه المفضله، هذه كانت الغرفه المفضله تاع دي كي نشوفوها ونشوفوا لي كولور ديالها وتشوف ثاني السقف ديالها. هاو ليك السقف اللي فيها امام القصر كامل نشوفوا السقف ديالو ماشي كيما القصور الاخرين اللي راهم معاه، هذا فيه خادمين عليه، تحس باللي راهم صح خادمين عليه. نخرجوا من قصر 18 نروحوا اللي مقابلو قصر 23 جوست اون فاس ليه اللي كانوا عايشين فيه الجنود ديالهم، اسمها الاخر تاع القاده هذا تاع الجنود. حيوط بيوضه سقف تاع الحطب والزليج خضر، الاولاني نشوفوه الزرق فيه بليزيور كولور مي هذا نو هذا فيه غير الخضر. واللي شومبر ديالو الحاجه اللي تميزهم فيه السرير من الفوق ومن تحتك اللي خزانه، تسمى تحل الباب وتدخل ليهم. نخرجوا دوكا من قصر 23 غير ندوروا تقابلنا لا تيغاس تاع باسيون 23 اللي يكون فيها المدفع فوالا اللي فيها المدفع ديالها. وفي لا تيغاس هذه كي طلع راسك تشوف كامل القصر. وهنا الشيء اللي ميزو كاين باغوداج، كاين هذاك الباغوداج اللي رانا نشوفوا فيه في التصويره في الوسط. علاش دايرينو باش ينقص رؤيه تاع العدو على القصر اي او ميم طون باش ما يكونوش مكشوفين بزاف. هذا القصر 23 وبعد كي نخرجوا منه نجوزو لا سمحوا لي اصبر تخرجي وبعد روحي كي نخرجوا من لا تيغاس المنازل سي صح كي نخرجوا من لا تيغاس نجوزو على لو تونيل. حبيت نروح باسيون 23 ما نروحش معاك. لا لو كان تروح نوريه لك بلاصه بحرت هنا بحرت ايماجيني سير بلاصه. شوف راك خارج من لا تيغاس تهبط على التونيل يقابلوك السدويرات ديالو كاين هذاك لو مارشي بكري كان المارشي ديالهم ومن بعد باش هادو الدويرات هادو الدويرات اللي رانا نشوفوا فيهم كاينين ميزون 7 ميزون 9 ميزون 8 كاين 6 اونتو كاين 6. من بعد نرحبطوا من الدويرات كمل قباله عندك القصر 17. هذا القصر هو الصغير فيهم كامل. هذا كانت الطبقه العاديه ولا الطبقه البسيطه جاي صغير متحوف بصح هذا مغلوق من الفوق باسكو ما عندوش وين يروح الماء داخلو ما كاش وين يروح الماء. وان بليس الحاجه اللي تميزوه فيه معالم اثريه بالحجر. على العام نلقاو فيهم دي زيكسبوزيسيون 3 قصور فيهم على العام دي زيكسبوزيسيون اللي تسمى تروح تشوف الفن في الفن. على كيما قلت لكم تاريخنا واسع. هذا القصر من 1576 ملي امر رمضان باشا الحاكم العثماني الجزائر باش يبنوه مازالوا لحد الان. مالوغوزمون كاين بزاف الناس اللي ما يعرفوش باسكو كيما كاين ما كاينش ثقافه المتاحف في الجزائر. كاين بزاف اللي ما يروحوش يزوروا المتاحف ويتعرفوا على ثقافه بلادهم. التيكي ديالو 20000 طاغي في ستوديون 10000
تروح دير تحويسه فيه تعرف اكثر، مام تلقى لداخل دي جيد اللي يحكيو لك حكايته بالتفصيل. ماشي كامل يقدروا يحكوها لك، كاين ناس متخصصه باسكو تسمع الحكايات من ومن ماشي كيف تسمع. كاين ناس متخصصه تما كي تسقسي يوروهم لك، هما اللي يحكوا لكم الحكايه تاع باسيون 23 هكذا، ميم ليكم والاطفال ثاني اللي يتعلموا تاريخ بلادهم. فوالا، والمشاكل تاع المتاحف ديالنا كما كنا نتكلموا من قبل، المشاكل اللي كاينه في القطاع، سي كي تروح المتاحف كيما هكذا ما يصيحلكش كيد، ولا كاين غير واحد ولا هي بمجموعه والاخرين قاعدين يدوروا وحدهم، ولا فوالا ايفيكتيمون. وهنا نهضروا على دور الجمعيات اللي تعمل جوستومون على الحفاظ على التراث، اللي دير خرجات هكذا في اماكن كيما هذه، تلعب دور كبير جوستومون. كاينين بارتو في وهران، في عنابه، في تيزي وزو، هنا في العاصمه، في ولايات اخرى اللي يخليونا نكتشفوا التراث ديالنا. ميرسي بوكو. تحويسه في باسيون 23 تي جا مليان بلاصه هاديه، نحب نروح ليها من داك الواحد يبدل شويه الهواء. عليه نعاودوا نرجعوا لضيوفنا، تعرف باسيون 23 ولا ما تعرفش منيل؟ نو علاش جامي مي لي بي لابا؟ Pas du tout, non. Ça m'est jamais arrivé de dormir avec le. Tu devrais essayer. Ouais. Sinon, les meilleures plages, les plus belles plages, من غير عين طايا. من غير عين طايا, j'ai beaucoup aimé la plage d'Ashkikda, ça s'appelle le Marsa. C'est une plage, c'est tout un littoral où le plus grand cap d'Algérie, c'est le cap de Fer. Le cap, c'est on va dire, Chouka al-Alia تاع الجزائر. C'est beaucoup plus. C'est une plage très sauvage. On voit les arbres, les gars, c'est une plage très variée. En tout cas, je pense que ça va être. C'est la meilleure plage اللي شفتها في حياتي في الجزائر. ميرسي بور لا كارت بوستال. دونك سيرمون هذا الصيف هذا يخموا كاع يروحوا يضربوا دار التبع. نعاود نرجع لكم نبيل واكرم. اكو 2-0 فوالا 2-7-0. نو اكرم جريم ونبيل بصح نبيل الشيالي. تكلمنا شويه على دور كل واحد فينا جوستومون في تطوير هذا الشيء، تطوير يعني العالم السمعي البصري، الانتاج السينمائي، السياسه، الثقافه، هذا الشيء كامل يعني كل واحد عنده دور في هذا الميدان. حبيت نرجع للمسرح. المسرح اكرم البدايه ديالك كانت تما، يعني كانت في الكتابه سورتو، يعني قليل يعرف بلي كنت تكتب انت من قبل، تكتب مسرحيات. كنت مازالك طالب هذاك الوقت. كان ايتيديون. دايوغ لا كيسيون اللي تجيني هكذا نقول كان ايتيديون، كان يكتب مسرحيات، ثلث مسرحيات هو مازال طالب ديجا. كيف حتى راح يعني ولا ما راحش مباشره للتمثيل، ولا راح للرياضه بروف دو سبور ويقرا ويتكون في تربيه. وي بس كان نشوف الخارط في جمعيه النوارس كانت عندنا وين شكون بوغارا تبع البليده. فوالا دونك نخرط في جمعيه مسرحيه تماك، وكنت مازال ستوديون باش نقرا. ابان كنت في الليسي افون بيان افون. من بعد بقيت لا بيريود تاع لا فاك تسمى بقيت توجور داخل لاسوسياسيون. من بعد بدا يكبر الحلم تاعي في الميدان الفني، حبيت نروح بعيد. فوالا اي دونك اشتغلت في بعض المسرحيات في الجمعيه. بعد مشيت ليكريتور. الغريب في ليماجيناسيون تاعي بديت رحت في كرياسيون في ليكريتور. اي 2010 كي تخرجت اون 2010 حبيت ندير اون كارير بروفيسيونيل، حبيت ندير مهنه التمثيل كمهنه كوا، حبيت نديرها كمهنه. دونك دخلت ليكول. وي دخلت ليسماس في 2010، من 2010 حتى 2013. اي في 2010 en fait mon premier film professionnel c'était en 2010. في 2010 كنت مازال طالب en première année et je me rappelle 2010 درت mon premier casting في تالا فيلم c'était عند ياسين بوعزيزي. عند ياسين فوالا. كانوا داروا 8 كور ميتراج جو بونس اسمهم الجي دومان. وي فوالا اي واو جيتي سور ان فيلم انايا وصاني افترنون تاع نيلة وحمد، اختفت دوبي شي با 2010 ما شفتهاش، ماني شاف الفيلم ما وراهم مازال ما شفتوش الى يومنا هذا. سيتي ما بريمير اكسبيريونس في 2010 في اول فيلم اللي كور ميتراج جافي بريميرو في الفيلم. من تم بدات القصه تاع موراها لو ديفي، موراها لي تيراس. جوست ابري ستي زابانا 2011 مع سعيد ولد خليفه. اي في لا ميم بيريود درت ابن خلدون. Il y a eu une journée ordinaire aussi. Une journée ordinaire في 2012. وي مع بايا علواش بنت مرزاق. تما كنت تعرفت على مرزاق علواش درت مع لي تيراس في 2013. Alors il y a eu les terrasses et كان كذلك d'autres longs métrages, d'autres courts métrages كذلك. كاين واحد لو ديرني اون دات اللي مالا وجا اللي عنده علاقه بالحراك اللي عنده. وي صورنا بوندون الحراك ذا لاست مارش. دانيال مارش مع سيدي احمد بن عيسى. مع احمد بن عيسى ان كرون مسيو. خدمنا الفيلم صورنا بوندون الحراك. فوالا سيناريو تاع حكيم طريديه نحيوه بالمناسبه عايش في هولندا.
هو اللي كتب التحفه هذه، اخراج نجيب العمراوي. سيتي دوزيام فيلم مع نجيب مور لا باج بلانش. وي لا باج بلانش جوستومون جي اريف راني جاي جوستومون. هذا اوسي من بين يعني الاعمال اللي كنت درتها افيك دي نون اوسي كبار اللي كانوا الى جانب يعني احداك في هذا العمل. سي بيان وي. عندنا الفيلم كانت معنا إيلدا ينورا بنزيراري. ايوه بالمناسبه. اي بي ابخي بون كاين المسرح شي الناس كنت حابه تكلمي له. انا كنت حابه نهضر له على مسرح الشارع باسكو سبق وصرحت باللي المسرح الشارع يساعدك اكثر ولا غني اكثر الكتابه بارابور كي تكون في المسرح على الخشبه. بيان سور هي تاثرها. شوفي في مسرح الشارع تاثر لو تام، تاثر باسكو يصراو لك دي تريك اللي ما تكونيش تستنايهم باسكو راح تخدمي في الشارع مع الشعب، دونك تستناي اي حاجه تقدر تصرا. يولي مسرح ارتجالي. دونك الامبروفيزاسيون تلعب دور كبير تما. كيفاش باسكو راح تكون فاس بيبليك تاع الشارع يكون فايت بالقفا يحبس. تسمى ما جاش لك المسرح باش يتفرجك. كل واحد كيفاش يشوف لي شوز برا. تسمى ديفيرونت بوين دو فيو داخل قاعه مسرحيه. دونك اون بارطاج لو ميم بوين دو فيو. جينا كاع نشوفوا عرض مسرحي دونك نجو كالم زان. مي برا تلاقى مع الشعب كامل. كل واحد كيفاش يشوف لي شوز. كاين اللي يعيط عليك، كاين مش راكم ديروا، كاين اللي يعجبو الحال، كاين اللي كل واحد كيفاش. دونك مسرح الشارع عنده طعم مليح. ومدرسه كبيره واصعب مدرسه يعني في التمثيل اكثر يحب لك. علاش كما قال ونقطه مهمه سيك تقيس كامل بيبليك يعني ماشي كامل واحد الطرف تاع المجتمع يعني كاع لي كاتيجوري تاع المجتمع. مش واحد اللي يحب المسرح قال نروح نكتشف. مي هنا كامل اللي يعرف اللي ما يعرفش اللي كامل يعني اي سي تري ديفيسيل. نعاود نرجع حتى كنا تكلمنا على هذا الشيء. اي بي كان المسلسلات. دونك هذا العام شفناك في النفق، شفناك كذلك في الايام. كاين مسلسلات اخرى اللي شاركت فيها واعمال وكل مره نشوفك بوجه مختلف. خاطرات يعني شعرك مجبود كاع واش كاين، شعرك مبلاطي، خاطر كريبي، خاطر هذا اخر. مي انا انت تروماركي غير انا بالعاني علاش حفاف انت نورمالمون لا بالك. اسمع دوك تفهم علاش. الي تيا باغ كونتخ انا بارمي لي سال اللي عجبوني اوسي ولا الاعمال اللي كنت درتها سيتي نار البارده. نار البارده وي. نار البارده نقدر نقول لك عليه بلي احب عمل الى قلبي بكل صراحه والله. مع صديقي واخي فريد بن موسى. فهمتي علاش؟ فهمت الاسم ديالك. بكل صراحه لانه ان بروجي اللي سمعته كومبليتوم من الديبي نتاعو حتى لا فان. لا بيريود تاع لا بريباراسيون الكاستينغ مام في صناعه المسلسل نهار خدمناه بوندون لا بيريود كامل حتى لا فان. تسمى بقيت تو التون بريزون في سور لو بروجي اوتون كوميديان اوتون كوتش. يعني دار فيا ثقه كبيره فريد بن موسى. دونك كنت سون برا دروا سي فو سو لو بروجي. وي فوالا كانت كاينه ثقه متبادله و البروبليم ما تسوقش بزاف برك لو فيتون. كان قادر يروح بعيد ما داش صدى اعلامي كبير. لا بروف دينا بها ان بري في تونس في مهرجان السينما والتلفزيون بتونس 2019 بونس. دينا به احسن عمل، احسن ثاني عمل تماك. فوالا دونك نار البارده مشروع عزيز عليا بزاف. جوستومون نشوفوا بعض اللقطات. خسرناهم كاع. شهادة كل رجالك هدر اخرج منها. اخرج منها. ايش تولي؟ Voilà, نار البارده اكستري avec l'extraordinaire هيلدا l'incontournable هيلدا اللي غنيه عن تعريف الان خلاص في الساحه الفنيه الجزائريه ولا في التمثيل الجزائري. هذه السيكونس هذه تعقل عليها؟ وي سيتي في لا ديرنيير ايبيزود. ما مشهد مليح هذا، مشهد قوي جدا، مشهد مليح. هذا من بين المشاهد يعني. كاين مشهد واحد اخر نكتشفوه مع بعض. وي مشهد الموت ومور.
télévision بيطون في السينما. سي تري بو ولا السنه ديال شباب بزاف نهار البرده. وي سي لا، من لا، اجمل ما- يعني وي. الاعمال التلفزيونيه اللي كانت وي. دارت في السنوات اللي فاتت، في السنوات اللي مرت. اي بي بارفوا كي نقصر مع المخرج يقول لي سا مونك لا فيكسيون، يعني متوحش حتى هو يعني حب يعاود وي يرجع وي العمل كيما نعاودوا هذا. نديروا نوتر اكسبيريونس ان شاء الله. با وي لو يسمع فينا فريد خاصنا تشوف نبلغوا له الرساله عبر الشاشه ان شاء الله ويتفرج علينا. نمروا له الرساله. اسمحوا لي انا الحاجه اللي شغلت بالي شويه برك لا سيكونس الاولانيه اللي شفناها، اسكو من الخطره الاولى ولا تعاودت من قبل؟ نو سيتي وحده. هي وحدة. انديريكتومون One shot, حبيت تقول لك wait. شحال نسقله. لا لا ماشي كسرتو. سيتي تري فور. وي وي Par الخطرة contre, الأولى. كيما قبيل كنت تهضر قلت لا كاميرا الفيلم لا رياكسيون enfin الفيلم با كو لو فيزاج جامي ما جاتني في راسي مي لا كي شفت لا ديرنيير لو ديرني باساج هذاك حسيت لا ديسيبسيون حسيت لا مور حسيت كلش لابتود je vois juste une image, une femme qui pleure, quelqu'un qui crie ou là. Mais là, genre, ça m'a donné la chair de poule qui quand la femme a dit qu'elle était mourante, Linda, ou qu'elle vivait très mal la situation اللي كانت فيها. فوالا اي اون ريميرسي هيلدا، نسلموا عليها ونحيوها ونحيوا العمل الكبير اللي كانت دارته. تري تري غراند كوميديان بيان سور. اي كومون بالك انت تو بونس ديجا باسكو على بالي بلي كاين سيزون 2 موسم ثاني تاع بنات البلاد، بنت البلاد بنت باردون. البلاد كومونس لو تورناج مور رمضان ان شاء الله. صح ديجا ديجا. جينيال سوبر. دونك يعني انتم اللي راكم تشوفوا في هذا المسلسل عرفوا 90 بلي ايبيزود. شحال 90 ايبيزود. حنا اون تورني 45. داكور. تورنينا 45 باقي لنا 45 تورنيوها. بصح 45 هذه ما غادي تفوت كاع رمضان وكي يكمل رمضان سا كونتينيو ولا غادي يقارعوا سا ثاني؟ جو سي با. داكور ما بالكش. Ça, je ne sais pas quelle est l'entente entre la production et la chaîne de télé. Mais nous, en tout cas, on a tourné 45. Le planning تاعنا نكملوا رمضان et on reprend le tournage pour les autres 45. Tu comptes arrêter là ولا حاب تكمل في هذا الميدان؟ Anna, franchement, j'y ai pris goût. Ah. Ouais. Après, faut travailler. Bah oui, Travailler. C'était bien de se regarder. Maintenant, il faut travailler. Qu'est-ce qui t'a dérangé le plus؟ واش هي العفسه اللي قلقاتك كاع كي شفت روحك؟ شحال من حاجه ديرونجيتني ماشي غير حاجه واحده. حاجه je bouge un peu au début, surtout au début, je bougeais un peu trop la tête. Les intonations, les moments de silence. في البداية ما شوف c'est comme un bébé. Que ça soit في السبور ولا في هذه الحاجه tout vient en travaillant. Tu vois, un bébé, il se fait pas en 2 mois, il se fait pas en 12 mois, il se fait en 9 mois. Il faut donner du temps au temps. Donc, plus tu tournes, plus tu apprends des choses. Plus tu tournes, plus tu apprends des choses. Même 15 ans de tournage, ou là, je ne sais pas combien d'années, تسقسيه يقول لك مازالني نتعلم. Bien sûr, bien sûr. مازالني نتعلم. Tout le temps. Donc, tout le temps aussi, c'est-à-dire, bien sûr. tu es un élève permanent, on va dire, ou là, éternel. Voilà, éternel plutôt. t'as eu des propositions اتصلوا بك بدات توجي الحاله قال Bougettes. بوجات؟ Après, moi, je suis concentré sur mon projet. Donc, je reste concentré sur mon projet. Il ne faut pas brûler les étapes. Il faut travailler, il faut bien travailler. باللاتيه. بلاتي كما قلت عندك الحق غير بشويه غير بشويه وعلاش لا. تعال نرجع لك منيل مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام تيك توك داير حاله بلوس بوغوس تما باينه بلي شغل تاعك بروفيتي شويه شغل مع سبور دير واحد سبور اللي ماشي الناس كاع يعرفوه او بلوس اتيديون في ليزا. كاين جمعيات دركا ولا tu fais partie d'une association ولا كاين ان كلوب وين on peut faire réellement du kitesurf؟ Exactement. احنا لو كلوب تاعنا il s'appelle DZ Wind Togo. C'est un club qui a été créé il y a 2 ans. Et on fait tout ce qui est sport nautique, plus exactement les sports de glisse, tout ce qui est paddle, kite, planche à voile. Et cette année, on a intégré les parapentes avec le groupe Taskikda et on a fait une petite collaboration avec les parapentistes à Skikda. Et maintenant, notre association, elle prend de l'ampleur de plus en plus. On n'est pas qu'une association qui vous apprend le kite. On est vraiment une famille. Par exemple, Ramadan Hada, tous les jours, on fait des dîners, des ftors en groupe. On faisait des bivouacs Skikda. On est constamment ensemble. On n'est pas juste liés par rapport au sport, mais beaucoup plus maintenant, c'est devenu un lien familial. Un lien qui dépasse l'amitié. Qui m'a Bilal Allah yarhamou Poseidon.
جوستومون علاش اسمك بوسيدون في كونت انستغرام ديالك على بلال. Exactement. En fait, Poséidon, c'est comme vous le savez, c'est le dieu de la mer. Ou Bilal Hada, Allah yarhamou, ما يخافش من الماء. C'est quelqu'un, en fait, à un certain moment, qui te connaît دير الكايت ولا n'importe quel sport, كي تفوتي تلحقي لواحد ان بوان في البحر تولي تخافي باسكو vous devenez هكذا. معاه ماشي معاك. تولي تخافي. او يهضر لي لا راه شوف فيا يقول لك تفوتي. انا عم بالي يهضر معاك. لا روح عليا. عم بالي طاح القدر ديرك. هذا هو السيد راه شوف فيا. كي هضرت له من قبل على الباد لي تو. اكزاكتومون تولي تحسي روحك هكذا نقطه في ان اوسيون تسمى تخافي هو ما يخافش. Et donc on l'appelait Poséidon, mais là il a dû nous quitter, c'était un tragique accident. ما ماتش في البحر. Non, ما مات في البحر. Je pense qu'il aurait aimé يموت في البحر parce que c'est vraiment quelqu'un qui adore la nature et beaucoup plus la mer. Et j'ai directement hérité de son nom. انا اللي ديتو بوسيدون وقلت لهم لي دي هذا الاسم ما نتفاهمش معاه اسمي. الله يرحمه. فكرني في لا فام اللي ديباس 60 سنه وغير ما ماتت في البحر هي ثاني. اكزاكتومون وي عايشه الله يرحمها. يعطيك الصحه ميرسي بوكو. راح نختموا بيسكو ما باقيناش بزاف الوقت. حبيت برك نعاود نرجع على نقطه كنا نهضروا على الكوتشينغ كنا نهضروا من قبيل على لا فورماسيون. كاين واحد السيد عزيز عليك بزاف كنت كوتشيه الايامات اللي فاتت كان يقرا عندك وي التمثيل. شريف حدوم الله يرحمه. الله يرحمه ويسع عليه. الله يرحمه مسكين باسيوني دولار يحب الفن. مات عنده يومين ملي توفى مسكين. راح قبل الفطور يشري سون بتي كافي قبل الفطور. وليك شريف الله يرحمه خويا الله يرحمه. سيتي ان ميدسان. ايتيديون وي اون سيتيام اني كان سنه راح يتخرج مي المكتوب والاقدار داوه قبل ما ربي يرحمه. جا دار فورماسيون عندي لي زاتولي باسيوني يموت على الفن يحب الانتربريتاسيون يموت على الانكارناسيون التجسيد. فهم باللي لازم يتكون ميدسان عالم كما نعيط له نقول انت عالم انت نقولوش جابك لهنا يقول لي شي باسيون يقول لي نحب يقول لي على باب لي سي ام ميتي يقول لي حب يتفورما كما كيتفورما في الطب حب يتفورما في التمثيل ايضا. لا هي تي ميدسان الله يرحمه. وكان يحب الله يرحمه الله يرحمه شريف. إلي جون نو؟ وي مات 5 دقائق قبل الفطور. او لا لا. وي اكسيدون جاتو طوموبيل قتلاتو. الله يرحمك شريف خويا الله يرحمك. وراه الناس كيما شريف كاينين بزاف اللي يحبوا التمثيل ويجيو يتوجهوا ليك ويجيو ليك ولكن اكزاكتومون وين يلقاوك بون شويه اضرار كاينه لا باج سور فيسبوك بالهاي برود دايرين الانيسياتيف هذه تاع التكوين. شاك برومو ندير لهم 2 موا بصح الوقت ضيق وقليل مي اون ترافاي سور لي باز تاع لاكتورا تاع التمثيل. فوالا دوك راني في لا 4 برومو ولا لا 5 بروموسيون اللي تخرجوا كامل. على فان ندير مام بتي فيلم على فان كيكملوا نديروا بتي كور ميتراج على فان تاع 3 4 مينوت. فوالا من بعد نديفيزيوهم ان شاء الله مور رمضان نطلقوا كامل لي فيلم تاعهم. كيما شريف دار معايا 2 فيلم تالمو اللي تي دوي دونك دار الفيلم تاعو في تاع لا فان دو لا فورماسيون اي شديتو في ان اوتر فيلم اوسي افيك دوتر جروب. فوالا دونك سي انتيريسون ويجوا الناس يحبوا يتعلموا يحبوا يتكونوا. C'est une formation certifiée. Oui, bien sûr. Donc en 2 mois, il apprend le mais métier. pas trop, mais حاجة de grandiose qui m'a imaginé. Parce qu'en fait, je travaille sur deux chapitres. D'accord. Le premier chapitre, nous sur l'acteur lui-même, qui m'a dit que nous sur la concentration, elle est importante عند الممثل. qui fait التركيز. La deuxième des choses اللي هي كما حكيت لكم قبل ليماجيناسيون خيال الممثل. بس بالخيال هو اللي يديك بعيد هو اللي يخليك تكون مأطر روحك داخل موقع التصوير. Et on travaille beaucoup plus sur la mémoire affective, الذاكرة الانفعالية، لأنه في حياتك كامل أنت واش عشت ملي كنت صغير من آخر مرة تشفى ولا كان في عمرك 3 ولا 4 حتى إلى يومنا هذا، دونك لي زيموسيون تعرفهم كامل، فرحت بكيت تضحكت زعفت، يا فات هذوما اللي تسترجعهم في مواقع التصوير كي تخدم على شخصيات ما. هذوما اللي تجبدهم، دونك سي سا أدوات الممثل اللي تعرف كيفاش تخدم بهم وتأثر روحك تحط روحك في الراية. Et bien sûr évidemment رايحين نختموها مشاهدينا الكرام افيك ان بوين ولا افيك ان اوماج مادام كنا تكلمنا من قبل على شريف حدوم راح نتكلموا على اسم كذلك كبير على فنان وممثل جزائري كبير اللي توفى وخلانا البارح الله يرحمه ويوسع عليه. تعرف انت بلاحه الله يرحمه. بلاحه عرفته كامل لا يضل بلي عرفته كامل وتلاقيته امور خطره في مشواركم الفني. انا ما حصليش الشرف تلاقيت به ما تلاقيتوش الله يرحمه مي لا دور نشتيه يضحكني داير بلوس سور في الخدمات اللي يخدمهم الله يرحمه الله يرحمه. بلاحه غير يهضر تضحك غير يهضر زعما إلا با بوزون زعما إلا با بوزون تفيغ ديفور يهضر معاك تبدا تضحك الله يرحمه. بالنسبه لي بلاحه سي اون انسيكلوبيدي تلاقيت معاه خدمنا كوزينه عاشور مع بعض كنت معروض اي سي اون انسيكلوبيدي في الشعر. الشعر تاعنا في الشعر الملحون في القوال في يعني عنده
مي اون كوليكسيون وجمع كامل يعني الاقوال كامل الشعر يعني اللي نلقاوهم منذ القرن 16 17 18 كانوا محطوطين عنده في الدار، وكان كل مره كي تكون عنده لوكازيون يتكلم عليهم. الله يرحمه ويوسع عليه مات توفى، كان مريضه، كان مريض من قلبه، كان عنده عده يعني مشاكل في قلبه، وين دار عده عمليات اي فينالمون سون كور الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه. بزاف الجزائريين اكتشفوا في 10 10 الوغ كو كان دار اعمال كثيره قبل، وكان شارك في بزاف اعمال خاصه كي يكون انتاج مجموعه اوهرم مصطفى بلا حدود. راني نخمم على واش كان عنده تراث في الدار، واش كان عنده تو سكي لافي كوم بويزي، كاش ما عنده كوم ليفر وكتاب جيسبر يستثمروهم لي مانيوسكري اللي راهم عنده، جيسبر كو راح يستعملوهم ويستثمروهم، ما يخلوهمش يروحوا هكذاك افكتيفمون. فوالا ميرسي بوكو، حنا لحقنا لنهايه الموعد ديالنا. ميرسي اونكور اون فوا. انت نلقاوك شحال سكور؟ سكور فينال. انا اللي خاسر، انا اللي خسرت اليوم على بالك. الي نلقاوك بيان سور ايفيدامون مازال بنت البلاد متواصله حتى نهايه شهر رمضان ان شاء الله. فوالا اي بيتيتر ابخي نتبعوا دو فاصون البرنامج ولا البروغرام وقتاش ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ميرسي بوكو اكرم. ميرسي، يعطيكم الصحه. شكرا اكرم جوغين. نلقاوك ايفيدامون في الايام والنفق. في الايام وي في خلاص الايام نفق. النفق صاي الايام خلاص لا بارتي تاعي انا مازال في ايام كالكسان. بالتوفيق لكامل الناس اللي خدموا. اي بتات لا سورتي تاع الفيلم تاع لا مارش ولا وي ان شاء الله دوك نورمالمون رمضان المسيره الاخيره يكون ديفوزي باسكو لي بروغرامي ديجا سور كالك فيستيفال على ليترونجي، وان شاء الله يفوت هنا برك في الجزائر ان شاء الله خلوه يفوت. وي وعلاش لا. نعاود نرجعوا للحوار اللي كان عندنا من قبل بارابور الاستغلال تاع هذه الافلام. شكرا ميرسي ا توا شامبيون. الله يسلمك. نقدروا نجوا نشوفوك زعما هكاك جيت عين. D'ailleurs demain normalement il y aura du vent كاين ريح شرقي. Je m'attendais à ce que اللي دارت لا ميتو تهضر على الريح ما هضرتش. عطينا ما بغاش الريح. سي با En tout cas demain forcément on sera à la plage. En tout cas انا تاني بالك اش نهار تشوفوني في التلفزيون ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. وعلاش لا. عندك كوتش هنايا، عندك ان كوميديان اللي راهو جاي، عندك كوتش هنا وعندك واحد يميتريزي لي سبونسور منا. نقدروا نديروا لك بروجي ان شاء الله. شامبيون تاع لافيرون اون بلوس. دونك لافيرون اون كونتينيو هنا في الجزائر. Oui, on continue, nouvelle fédération, nouveau président, de belles perspectives. Puis voilà. Il faut continuer à ramer, à garder espoir surtout. Voilà, ramer في السبور تاعو بصح في السينما جيسبر كي va pas ramer, j'espère qu'il va arriver très vite. Inch'Allah, Inch'Allah. شكرا شيناز. يعطيكم الصحة ضيوفنا، يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة رياض، كمل ليكيب، مشاهدينا تلاقاو غدا ان شاء الله وصحة صحتكم. فوالا تبع. صحة صحتكم، ميرسي بوكو، يعطيكم الصحة. Pour le match de tennis. منيل. ميرسي بوكو. صحة في سحوركم، صحة في فطوركم، صحة رمضانكم. اكرم. ميرسي، صحة فطوركم تري بيانتو ان شاء الله. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وتعيدوا بصحة صايم قاولوا. فوالا سي فري. رياض ما بقاش قد لي رياض. وي داكور اوكي. انا ما بقى لي غير نقول لكم تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وني سور انستغرام، ورانا على فيسبوك ساسافيندا تيغي 8 شو. تلقاو كاع الكواليس، وتلقاو كذلك لي كارت تاع الحصص اللي راتيتوهم. سينون سور لاشين يوتيوب تقدروا تعاودوا تشوفوا كامل الحصص اللي فاتت منذ بدايه هذا شهر رمضان. انا ما بقى لي غير نقول لكم لا فامي كيما عودناكم، صحه فطوركم، صحه بيتو سحوركم، الله يدوم هناكم، الله يدوم قصكم. سلام.